مساء الخير ومرحبا بالجميع في برنامج الراي راينا. كالعادة الضيوف من العيار الثقيل في مجال الأغنية الرايوية، وأرحب بضيوفي الكرام. قديرو مرحبا بك. مرحبا بنا عندكم الأخ الحبيب. مرحبا بك. مرحبا بنا عندكم في حصة الراي راينا، ومرحبا بنا عند الجمهور الكريم عن قناة الباهية. بارك الله فيك. على بالك شكون اللي راح حداك؟ خويا بلا. Très bien بلا. تفضل بلا. الله يسلمك. Merci pour l'invitation، merci pour راينا راي. كنا فرحانين من الجامعين حنا les artistes. Très bien. ان شاء الله تكون ان شاء الله فرحه للجمهور ان شاء الله. بارك الله فيك. ماني شرفتنا بحضورك خويا. خويا merci pour l'invitation هي الاولى، و l'émission اللي رانا فيها هاد l'émission راي راينا، والحمد لله تلاقينا كاع. هادي شحال كاين اللي ما تشوفناهمش كيما قالوا هادي شحال. Bon بالله كي خويا ما نتلاقوا. خالد محمد الله يجيب لك الشفاء خويا ونموت عليك. الله يشافيك الله يشافيك يا خويا، c'est un plaisir. بارك الله فيك بارك الله فيك. راح حدايا خالد. خالد خويا نتمناها عوده قوية. يولي ان شاء الله عوده قوية خالد يولي. ناني الحنجرة كاينه. كاين الحنجرة. الصوت كاين. كاين. خالد مرحبا بك. الله يبارك. الله يسلمك خويا حبيب، ونشكرك على هذه الاستضافة المتواضعة، ونشكر الطاقم الاذاعي، ونشكر الضيوف. حبيب خويا جبت لي غير الضيوف اللي نحشم منهم ونقادرهم ونعزهم. هما دبر راسك دبر راسك خويا. نعزهم بزاف، ونتمنى النجاح ان شاء الله لهذه الحصة، ونشكرك جزيل الشكر على هذه الاستضافة. مرحبا بك وعلى الرسول عين خالد. بارك الله فيك. محمد العالية شرفتنا بحضورك خويا ومرحبا بك. خويا حبيب شرف لي. مزهينا الحالة. شرف لي شرف لي كبير. بالون زايد باش نقول للمشاهدين. ربي يخليك خويا العزيز، هذا شرف ليا لاني متواجد معكم في حصتكم الجميلة اللي هي حصة الراي راينا، ونشكرك شكرا لا يقدر بثمن اللي خليتني وعطيتني فرصة باش ليا مع خوتي مع فنانين عظام كي هادو. انا pour moi نسميهم les meilleurs chanteurs du monde. خويا ناني بلا قديرو خالد خويا توحشتك خالد. ان شاء الله نفوتوها شابه ان شاء الله. بارك الله فيك بارك الله فيك. انا باش نقول لكم السؤال للجميع، لما استقبلناكم يعني في هذا البلاطو، الناس اللي راهم وراء الكاميرا كلهم لما استقبلوا قدير بلا ناني خالد محمد كاع قالوا oh les anciens، وقالوها بحسره. واش يقصدوا الكلمة اللي يعني اللي بغى يتكلم قديرو، يعني لما شافوا قديرو oh les anciens وتحسروا. يعني اخي الحبيب الجمهور الكريم اللي نوجه له السلام من هذا المنبر من هذا الجماعة، كي يشوف فنان قديرو اللي فرحهم un certain temps، وحنا nous appartenons au جيل ذهبي نفكرهم بواحد الوقت، واحد الوقت فات شباب يعني فوتوا بهم صغرهم، فوتوا بهم الاعراس تاعهم، فوتوا بهم des anniversaires، des réussites au bac، يعني عندهم des souvenirs gravés، كبروا مع هذيك les souvenirs شابين فكرناهم هذيك تاع او هي كيما يقول لك l'expression تاع الذكريات. خلينا un passé مع هادو la génération و jamais ينسوا، parce que درنا لهم des chansons، درنا لهم des tubes، درنا لهم des succès، درنا لهم des grands souvenirs. هادو Très bien. بالله راه حداك بالله دار يصنع الحدث، صنع الحدث في فترة من الفترات. C'est normal. واش قلنا بالله؟ شنو نقول لك، parce que même الجمهور توحشنا ولا moment درك حنا جبدنا شوية. ما جبدش يعني مازال بركة، مازال بركة. جبدنا شوية ماناش كيما كنا في الساحة. دائما هما يستغلونا يحوسوا علينا، الله غالب le moment زعما ما عندناش الوقت باش ندعموا لهم في les artistes des chansons جداد ولا c'est normal. كيما انا جبدت شوية روحي نهضر لك على نفسي. Très bien. فهمني؟ واحد يصرح روحه على نفسي، ما قعدتش في الميدان كيما خوتي كيما نقولوا راني خويا كيما العالية هذه هما متوحشيننا، وحنا ان شاء الله مازال نواجهوهم. Le retour بالك. ال retour de بالله ان شاء الله يكون. ان شاء الله. وناني مازال يقول، ناني مازال ناني خويا، ناني مازال يقول. ناني bon انا مع les anciens c'est normal، وانا suis à jour في les réseaux sociaux، مازال كل 20 jours 25 jours ندير لهم حياة جديدة، وكاع مقبولة هذيك الحياة الجديدة، كاع يبغوها، parce que انا نخدم social بزاف. Voilà voilà. ال social jamais يطيح، قاديرو على باله الشاشة كاع على بالهم، social jamais يطيح، parce que علاش؟ كي تحكي حيه réelle فهمني تبان باللي فنان، وكي ما تحكيش حيه réelle ماشي فنان. خاطر كاين غنى réel، la réalité تحس به. ها كي تقول un message كيما حنا، كي تقول الراي، الراي c'est l'opinion. فهمني؟ الراي غادي نعطيك حياة تاع راي، message يوصل، c'est فهمتني خويا؟ Le raï c'est ça، c'est l'opinion، c'est pas، فهمني؟ وناني راه à jour، ناني toujours مع خدمته، وهي cinq générations ولا six générations، toujours ناني. خالد زعما ماشي المفاجاة تاع لا شوف خالد. تاع الحصه. خالد. surprise تاع الحصه، لا. لا، تبعني، c'est un plaisir و c'est une surprise. الله يسلمك شيخ. جبت لنا خالد، العاليه، كاع الشاشره، بلا قاديرو، هذه شعمش قاديرو هنايا، بلا خويا bon صحه، خالد ساعة ساعه، محمد ساعة ساعه، والله يجيب له الشفاء. mais خالد صوت خويا. Très bien. Il faut dire la vérité، صوت. خدم معايا les années 85 86، فاهمني؟ ومن بلا وخدموا معانا كاع، mais خالد ان شاء الله يولي parce que صوت خويا. Très bien، راه قالها خالد، قالها. ونشكروك تا الشيخ حبيب. نشكروك. بارك الله فيك. نشكروك كما قلت لنا هو. نشكر على واجب، انا راني ندير. جبنا خالد. انت درت لنا حيه شابه، انت درت لنا حيه شابه كي جبتنا حنايا. مرحبا مرحبا. Bon اللي فات الثاني، c'est الحصة اللي فاتت الثاني، c'est plaisir، معلم ديسكو مغرب. même جماعة من بعد صغير. زيد وريد دوفان قادر رضوان عثمان. ايوا هاي. واري القلب، c'est un plaisir والله، ça fait plaisir تاعنا هذوك خوتنا ونموتوا عليهم. و même واري هضر هضره ثاني شابه في بلاصة قال لها، وهذاك انسان متربي، je lui passe le bonjour، انسان متربي وتعلم مع les anciens. هذا هو الدوفان، احترام خويا، même انا نبغيه، فاهمني؟ خاطش علاش؟ l'artiste قادر احترام، كي يكون الاحترام. l'artiste المحترم يحترم الاخر. Oui، parce que واري كبر معانا، كبر كان خونا، كان صغير وكبر. تقصد وكبر باش الامور تكون واضحه. ومن بعد كبر وعرف يساعف. وكبر في الفن. يساعف، انسان اللي يحشم، فهمني؟ انسان اللي يحشم. دروك انسان باش توصل يليق لك تكون مربي. الصورة واضحه، توصل رسالة واضحه. خالد. خويا الحبيب. خالد هو المفاجاة. ان شاء الله الرحمن، ان شاء الله يا ربي. خويا الحبيب، انت قلت كلمة دروك شابه، قلت الناس كي قلت لهم les anciens فرحوا. Les anciens عندهم l'expérience، وكان الجمهور تاعهم دواق، كانت عنده ودن حلوة يسمع. كانوا les styles، كل واحد عنده style، كل واحد عنده public تاعه. كانوا les sujets يخدموا، كي دير un sujet الناس تروح مع داك. Des fois يتلاقاك في الطريق يقول لك ابن عمي، تقول كنت معايا، l'histoire تاعي غنيتها، انت وين تعرفني؟ هذا هو الجمهور. الجمهور كان بكري دواق وكان يسمع وكان عنده اختيارات، كي يدخل للحانوت وعنده le choix، كي يدخل. شو كيما قال لك هو، دروك كاين chanteur كي تسمعه تعرف شكون باللي فلان. دروك لا. تبدلت. نغمة واحده. نغمة واحده. Mélodie واحده. ما كاين اصوات خويا، la génération كاين. ما لاباس بهم، وا لاباس بهم. كاين لاباس بهم. بكري بكري تسمع قاديرو، تسمع قاديرو تعرف باللي قاديرو، تعرف بالله محمد، تعرف خالد، تعرف ناني باينين. بصح كيما دروك، كيما راك تقول لي، موسيقى واحده، مشى ولا كاين اصوات اللي سامحين، كاين اصوات اللي طاحوا في بالك في الممارسة التجارية ولا طاحوا في حاجه. كاين اصوات الله يبارك، معليش، الربح السريع، بالك طاحوا في الفخ تاع الربح السريع. محمد العالية، مرحبا بك خويا، شنو تقول لنا خويا؟ الناس راه مرحبين بك وراهم دايرينك مع les anciens. ربي يخلي بيش الشيباني. محمد. هي شوف، هذه سنة الله في خلقه. حنا البارح كنا صغار، كاين des anciens قدامنا، واليوم حنا des anciens وكاين صغار قبلنا. هذه سنة الله في خلقه و chacun son temps، وان شاء الله نكونوا على يبغونا. حنا مازال عندنا les clients، les abonnés اللي يبغونا حنا، وهذه هي سنة الله في خلقه. ومرحبا بك محمد. ربي يخليك. مرحبا بك محمد. Toujours ناني ولا بلا ولا قاديرو، ركزت في كلامك انه حنا الناس كنا نحترموا الاخرين، العكس اللي راه حاصل الان مع، واش تقول بلا؟ الاحترام في الفنان ما كانش، ما راش كاين. حنا كنا نحشموا، كانوا الناس يمشونا باش نتعلموا نقادروا ونحترموا الفنان، اي فنان. دروك لا. كنت تهضر معاه انت في l'âge تاعك، حنا كان واحد كبير علينا عامين 10 سنين نحشموا منه في الفن. نحترموه ما كانت الصفة تاعه. درك ولا كي تهضر يولي يقول لك واحد الكلام اللي ما تامنش. انت انا يعني ننصح فيك، انت ولدي. هاد la génération هادي راه نسموهم ولادنا وخوتنا. حنا l'âge تاعنا كيما قال خويا العالية، حنا كبرنا بصح نبغوهم خير منا، ما نبغوش هاد الطريقة نشوفوا واحد الكلام. donc بلا ماشي اناني، ماشي اناني، باغيهم خير منك. voilà هذا كلام حلو، نبغي خير مني، كلام حلو. نسمعوا كلام. انا غنينا رانا الشيخ ناني خويا قاديرو، شوف 30 عام اللي خرج و la chanson تاعه مازال. درك هما يخرج la chanson اليوم سيمانه شهر ما تعرفهاش، ما كانش. غير يجي واحد اخر فينا ما تعرفش شكون اللي يغني فيهم. قاديرو tellement كلامك كان مليح في الاغاني وكذا، voilà. حتى الان الناس تستغلها، هاي كدير هاي كذا، وحبذا اللي يقولوا تاع قادير، وهذا ما كان غير يقول تاع قادير وما فيها والو. هذا ميرسي الحبيب، تفضل هذه النقطة parce que انا même انا بروحي جايك على خاطر هذا. مرحبا. à certaine époque، bon، les générations يتبدلوا من génération à une autre. هذه الاولى كيما قال خويا، حنا les générations تاعنا كنا، bon، كان ما نقولش مانيش je critique pas، كان الاحترام à certain degré، كنا نحشموا بزاف، الحشمة جاية من بكري. ça veut pas dire راحت la génération، non، حنا on critique pas l'époque تاعنا تاع الجيل الذهبي خاصه، وكانوا قبلنا déjà واحد الجماعه، كانوا قبلنا زرقي، كانوا قبلنا les anciens اللي داروا الراي. حنايا هذيك la période فوتناها تاع الحشمه. انا à certaine époque درت une émission télévisée، قلت لهم le projet تاعي، المشروع تاعي اللي هو راني حي ونهضرها عن طريق الحصة تاعكم للجمهور تاعي اللي راه يشوف فيا، قلت لهم غادي واحد النهار تعرفوا شا قلت لكم في هذه الحصة. en 89 سجلتها في Alger، قلت لهم الاغنية الرايويه العائليه. très bien، c'est important. سمعوها وحدين ويجبدوا les archives ويشوفوا قاديرو. à certain temps كان une émission بغيت نقول لك فت فيها حصة اصوات وعيده à certaine époque، الاغنية الرايويه العائليه، c'est-à-dire même à certain ديك l'époque انا كنت نقرا في ال technicum، ديال الحفلات الاساتذة تاعي وندير les familles وقريت في l'IAP. je peux pas نقول حاجة اللي ما تخرجش من التربية تاعي والعقلية تاعي والمستوى تاعي. اللي قد ندير اغنية رايويه نقية عائليه، والحمد لله فاتت في الاذاعة وفاتت في التلفزيون وغنوها partout في المغرب العربي، وفاتت في عالمية في فرنسا، في تونس، في ليبيا، والان مازال حتى الان الناس راهم يغنوا فيها. و le succès اللي نهضروا عليه، le succès شا كيما قال لك خويا راني، خويا بلا وخويا خالد وخويا محمد، le succès c'est quoi؟ حنا on a travaillé le studio بكري، كنا كي نبغوا نوجدوا اغنيه، كي نعرف باللي هادي les paroles elle va toucher à certains membres، c'est un sujet qui sera émergé partout في بلادنا. un sujet غنينا على العشق، غنينا على اليتيم، غنينا par exemple على العمى، غنينا على الغرام، mais ça va toucher la jeunesse تاعنا. la jeunesse كانت محتاجه à certain temps تتفاجئ عليها. بارك الله فيك. le succès تاعنا درناه بكل جداره واستحقاق، كلمات وموسيقى وحنا نلعبوا الاله، خرجنا un succès اللي قاعد 30 ans مازال les chansons تاعي راهم يديروا. très bien. 30 عام. راني انت اللي provoquيت هذا ال sujet تاع الاحترام وكذا، لكن تقول في كلامك انه اعطيني كلام، غني واعطيني كلام، ما فيش كلام الان، معليش غني واعطيني كلام. هي كل شيء ال parolier. voilà. parolier هو الصح، parolier دروك كيجيب لك كلام ما كان حاله وتزيد تغنيها انت، كي دايرة هذه؟ ال parolier انت ال parolier l'avocat، انت هو ال juge. très bien. صاي فهمتني؟ قال هذه لا، قال هذه لا. انا خدموا لي معايا des paroliers، كاين بشير، كاين طهاري، كاين بابا، كاين بزاف، امين مغمون، ما فهموا والو معايا خدمتي، فهمني باليومي. صار ما كاش هضره باش تجيب لي حاجات. parce que علاش؟ انا نعرف الفنان يسمعوه les familles، ça y est فهمتني؟ دروك les familles اللي يسمعوا الفنان، كاين اللي يبغوا الفنان كي يسمعوا تغني عمري ولا بكات، حسرة قيمتك كي كانت عندي، صوالح تاع دروك انا راني دايرهم تاع دروك ملاح، كاع الناس تسمعهم. très bien. فاهمني؟ بصح العبسري في ال chanteur parolier كيجيب لك ها قاديرو oui. قال اي هذا الصوالح ماشي تاعي خويا، راك غلط، انا هاش نخدم، ça y est فهمتي؟ دروك انت parolier يجيب صوالح تاع دروك اللي راهم يتمشوا تاع دروك ساندويتش يجيبهم، وال chanteur يزيد يغنيهم. الشعب علاه، الشعب خاطئه. très bien. نسمعوا خالد معليش، نسمعوا الاغنية خالد نسمعوا. تفضل بالله معليش قبل ما نسمعوا خالد. كيما اللي يقول لك خويا ناني. Même احنا في وقتنا من قلت لك حبست، كاين واحد les éditeurs ربي يسمح لهم ان شاء الله، يسمح لهم، وكان اللي ماتوا الله يرحمهم، الله يرحمهم ويسع. يفرض عليك éditeur، يفرض عليك، مانيش نقول لك زعما parolier كيما يقول الشيخ، éditeur فرض عليا قال لي تقول لي هذه الغنى، وانا كنت معاه غاية، ها صوالحك وانا ها شرفي. C'est important. خاطر كاين éditeur اللي يفرض عليك كيما قال لك زعما غني لي هذه الاغنية، هو ماشي باغي يغنيها، يقول لك على ما بغاش يعمر، ما بغاش يدير، ما بغاش يدير، فهمتني؟ هذا يلعبها لا. والفنان عائلي. انا c'est important. انا قلت اصلا نحشم، كاين ناس اللي نحشم منهم ونغني لهم هذاك الغنى. Très bien très bien. بارك الله. شوف حبيب، حنا كاع غلطنا، واحد كاع ما يفوت la vérité، ها كاع الاولى في les débuts تاعنا غلطنا، mais on a corrigé، ما نقعدوش في الخطا. Voilà محمد، وقع لك يعني les paroles وين تختارهم بطريقة صارمة، ما كاش هضره، قال لك كلمات، انا شخص لي كلمات. شوف قبل ما نروحوا لخالد. شوف حبيبي، انا j'étais toujours comme ça، انا باش نختار عندي ثلاث عناصر نمشي عليهم. العنصر الاول هو الكلمة الطيبة واداء جيد ولحن جميل. انا j'insiste sur les trois critères هادو، لكن le problème اللي qui se pose actuellement، كاين problème تاع العرض والطلب. شوف الناس باغي تسمع، وانت تغني اغنية شابه وكلمات شابين ولحن جميل وما يسمعوكش الناس. La valeur تاع le chanteur c'est شايله، c'est كي يسمعوه الناس ويشيلوه. Donc actuellement على بالكم كاع الشعب ولا les jeunes راهم يسمعوا. Je juge personne, je suis contre personne, c'est une réalité اللي نقولوها. La réalité c'est que الناس يبغي الرداءه، اغنية رديئة الناس تحبها وتوجدها وتشوف العراس ولا نشوف كاع. نلقى chanteur بدا البارح الناس تبغيه وتطلبه، ونلقى chanteur ancien يغني كلام شباب ونقي و propre ما يدوهاش فيه. بهذا المعنى ما على بالناش ينساوه. قد يتعرض وطلب. نسمعوا خالد، نسمع avec un grand plaisir. Très bien، قالها لك خالد. هذاك الميكرو ها ولا خالد خويا خير الدين. خير الدين. إذا كان السعد 12 من عود ونشر 60 عود من غير عودي من غير عودي من غير عودي دنا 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 دن سيدا سيدا. وإذا كان وإذا كان السعد منك يا مسعود يا سقا مسعود سقم لي ساعدي مانا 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 مان روح الوهر الروح. Message هذه في خاطر غريسي ولا بلاطو. Message. دانا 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 دان. دانا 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 دانا. آمن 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 آمن. دنا دنا دمان قادر شيخي. حنا عندي جت تنقمل وتفاجي الخاطر داق حشية، ماهيش من الحمام اللي في قلب الرقاها، ماهيش مثل ما شافت عينيا هاد الحمامة سبحان اللي صور أهل القلوب ما كسبوا هدية. هاد الحمام سبحان اللي صور أهل القلوب ما كسبوا هدية. شكرا شكرا شكرا. جماعة انا نخليكم الحكم ليكم، واش تقولوا دبروا لسانكم، انا نسكت. انا 20/20. وبيت كاينه نقطة مهمة، خليل كي بكري كي دروك بلا robotique، بلا robotique، voilà باش ناكدوا على نقطة مهمة، بلا robotique، بلا robotique، voilà voilà. شابو خويا 100%. غادي يدير لي recherche على شابو. هذا خويا ما شاء الله. انا بغيت نسقسي غير على حاجة، كان يغني الله يخليك، شفت الدموع، انا بغيت نسقسي غير هذه مانيش عارف علاش. الله يخليك شيخ، كان يغني من قلبه، الله يفتح عليك، يغني من قلبه، الله يفتح عليك حبيبي. le retrouvailles كيما البارح كنا في رحبه، مازال كيما اليوم ثاني. الحمد لله الحمد لله، بارك الله فيك شيخ. comme d'habitude خالد ني rien à dire، ما تزيد من نقص، comme d'habitude كيما كان بكري كيما راه دروك. انا ما عيطتش باش نجيب l'invitation تاعها باش نقول لك يجي معانا، هذا اسطورة سيما مازال ان شاء الله يولي مازال لحد ان شاء الله يولي. الناس كان يهمهم. تفضل. انا ديتها معايا في عرس، ها ولا على بالها ولا زوج خطرات، مغنيه ديناها معايا. bon انا نديرها début soirée معايا، معليش خويا هذا يبدا والله لا يشيخهم، شيخ والله لا يشيخهم، شيخهم وصبح شيخ دروك صاي مازال شيخهم تاع بصح. شيخ الانسان اللي عنده في كرزي خويا يفوت، ربي يخليك ربي يخليك. réalité واحد ما يهربش من الصح، يعرف يأدي يعرف يفهم. لا باش تشوف الناس même الاغنية اللي اختارها، تشوف بلي انسان محترف اختار الاغنية اللي فيها كلمات باش تسمع ماشي كلمات والاداء، تسمع كلمات واداء وكذا. محمد واش تقولنا؟ فيه كلمات فيه اداء، الاغنية اللي اختارها مهمة. اغنية تاع بلاوي الهواري. بلا الله يرحمه ويسعده، الله يرحمه ويسعده، خالد بكري كيما هاك. انا كنت نسمع exprès عند la voix d'or. Donc الهضرة اللي كنت نقولها ساعة عرض وطلب، واحد كيما خالد normalement automatiquement il est parmi les stars des stars. الله يفتح عليك. وين راه دروك؟ وحبيب نزيدك، تفضل نامي. تغمض عينيك دروك imiter لك فتحي 100 في الساعة. قالوا لها هذه. اسمع فتحي، تغمض عينيك فتحي الله يرحمه. الله يرحمه ويوسع عليه. راك تشوف راه imiter واحد، imiter خالد. كون دروك تسمع فتحي. الله يرحمه. هذا دواق. الله يرحمه مسكين. في les artistes اللي كانوا les anciens كاع touché منهم في حاجة. بلي انت رحت شوية les éditeurs، واش كنت بلي يتحملوا مسؤولية شوية في هذا؟ كاين اللي يتحملوها، كاين يتحملوها سريع، ما يبغيش واحد artiste يمد حاجة produit شباب ولا ماذا بيه يقول لك انت راك معروف دير لنا هذه الصوالح، وانا ما نتحملهمش. قادروا ايضا كاع انا كيف ما يجيش واحد يقول لك éditeur. قادر تاعي قادر بكل احتراماتي لخوتي نهضر على bon نعاود ندخل لخالد. كانت la cassette تاعه sujet اليوم خالد راه sujet. La même époque كنا دايرين la même année 92 كاسات تاعه وتاعي، يعني عقلها un autre chanteur دايرة حاله هو على باله نيشان oui، وتلاقينا في رحمه. هو كان انا ذاك مع رشيد فتحي وانا كنت مع معليش un éditeur شوية مسيب، ولكن في السوق كانت la cassette كنا دايرين حاله ولا لا حاله. هذيك c'était la quatrième cassette تاعي ولا la cinquième؟ La quatrième. كنا في رحبه وتلاقينا. تسمى كانت concurrence كبيرة. حاله في ال marché في les cassettes تاع هذا، كنا دايرين حاله في الكاسيت انا وخالد في هذيك. بصح كانت concurrence paroles وموسيقى، ماشي على الكلمة، تنافس من جهة les paroles، من جهة la prise de son تاع ستوديو، الخدمة كي دايرة، شكون خدم لك ال lead clavier، le marché برك. Ça reste un grand éditeur شكون هو؟ كيما édition رالي الله يرحمه رشيد. الله رالي حطها تروح partout. وكاين اللي ما كانش، كنا مغبونين شوية في les éditeurs الاولى في ال début تاعنا، la cassette تاعنا ما كانت تروح partout. مع الوقت ولات تروح. C'est-à-dire كان problème تاع توزيع هنا. ولكن واحد كي تكون عندها القوة و la volonté، الغنية top succès، يعني les paroles مكتوبين qui collent avec la musique والتلحين تاعها وتخرجها un bon enregistrement، ça y est ما كاينش اللي يشدك. قديرو ناني غادي يعطيك الميكرو وقول لنا الغنية تاعك اللي دارت top، كانت top وكانت succès. ها ولا الميكرو. الغنية اللي غادي نغنيها la génération هذا، انا ما غاديش نغني les anciens tubes دروك، ولكن غادي نغني مرحبا chanson يعرفها الجمهور تاعي الكبير تخلى عليها، و la génération ثاني تاع دروك ثاني راهي تعرفها. اخ الحبيب روح قديرو. قلعت مني النص ديك الليلة، قلعت مني النص، اش من عيشة بريا شي قدها تساوى في خاطر الجيل الذهبي ولا génération تاع دروك. قلعت مني النص ديك الليلة، قلعت مني النص، قلعت مني النص يا دي الشيلة، قلعت مني النص واش من عيشة depuis longtemps راح تسوفريا شي قدها تسايا عليك ايا لا قالت لي سهرت الليالي تحبيبي عليا غالي وهيا هيا، لا قالت لي سهرت الليالي تحبيبي عليا غالية وهيا هيا، طلعت مني. النص حبيب خويا قلعت مني النص، قلعت مني النص ناني خويا قلعت مني النص. واش من عيشة depuis longtemps راح تسوفريا شيقة هاد السيارة. ايا هي تحكي وانا نبكي للعالي راني نشكي، وهيا هيا هي تحكي وانا نبكي للعالي راني نشكي، وهيا هيا قلعت مني النص هاد القليلة، قلعت مني النص، قلعت مني النص هاد الشيرة، قلعت مني النص. واش من عيشة depuis longtemps راح تسوفريا شقت هاد خالد خويا غير. حرموا لها حتى الخرجة العديان داروها فرجة، وهيا هيا العالية خويا حرموا لها حتى الخرجة وهاليام العوجة، وهيا هيا حي عليا قلعت مني النص ديك المغبونة، قلعت مني النص، قلعت مني النص بالشيرة، قلعت مني النص. واش من عيشة depuis longtemps راح تسوفريا شي قد هاد الصحة عليا. لقرتي سهرت الليالي حبيبي عليا غالية، وهيا هيا لقرتي سهرت الليالي حبيبي عليا غالية، وهيا هيا قلعت مني النص هاد الشيرة، قلعت مني النص، قلعت مني النص ديك الليلة، قلعت مني النص. واش من عيشة depuis longtemps راح تسوفري يا خير دين شي قد هاد الساعة. هيا قولوا لي دروك، ها قولوا لي دروك شكاين قاديرو قرزيه كيما بكري كيما دروك، قاديرو ما تبدلش والله ما تبدل. قاديرو رديتني الوقت سيري والله العظيم. الله يسلمك والله يحفظك مامي. la génération تاعنا ما تنساش قاديرو، ما تموتش ما تموتش. génération تاعنا على ما نعرف انا نشوف قرزي غير هو ما تبدلش، c'est important صاي فهمتني. نعقل على خالد بلا محمد قاديرو زعما قاديرو قرزي غير هو بلا ثاني خالد محمد. Bon la génération اللي نهضر لك تاع دروك ما تفرقش بيناتهم، ما تعرفش شكون فلان ولا فلان. انا des fois ما نعرفش، نغمة واحدة موسيقى واحدة ما تعرفش شكون. انا ما نعرفش des fois، voilà ما نعرفش des fois. قاديرو يغني نعرف قاديرو، خالد يغني نعرف، كيما قال لك خويا خالد la signature باينة، mais دروك كاع كيف كيف، ما تنجمش كل واحد و cachet تاعه. Oui هي كل واحد couloir تاعه. بكري كانت كل واحد عنده يطرسي couloir تاعه، حنا كاع تبعنا les anciens كنا نتبعوا من صحراوي. لا قاديرو قال كلمة مهمة، كل واحد cachet تاعه، دروك ما كاش couloir. هذا هو couloir. Parce que j'ai chanté la chanson هذه، اسمح لي محمد تا خويا. انا النهار الاول المشروع تاعي كما قلت لك الاغنية الرايويه والعائليه، mais عرضوا عليا باش نعاود des chansons. اسمح لي بكل احتراماتي les éditeurs اللي كان يهضر عليهم خويا بلا قبيلة وناني، كاين اللي بغاو باش نغني لهم الاغنية بالاولى نقول لها واللي داو لك الاغاني تاعها قادرهم هذيك نهضروا عليها من بعد. انا j'ai voulu faire mon couloir ب le nom تاعي، كي تسمع هذه تسمع قاديرو، c'est ça le projet تاعي، هذا هو الاسم تاعي اللي قعد. هادو صوالح قاديرو، قلعت مني مصطفى قاديرو اللي كنت نبغيه تاع قاديرو، بلحت البابيني بينها تاع قاديرو. Je préfère نبكي بلا ما نحكي تقادير. بزاف بزاف. Message clair، message. درت couloir تاعي، ما بغيتش نعاود، à part j'ai le droit نعاود تاع التراث، هذه باينه، بخته، سرجه، فارس، سلطان، مصطفى ابراهيم، les grands poètes، j'ai le droit، mais درت خطره تاع les poètes pour signer. Mais كاين واحد النقطة من soit les chanteurs ولا musiciens ولا ما يتكلموش عليها، هما les arrangeurs، موزعين. كاين توفيق بوملا، عندنا تاج الله يرحمه. تاج الله يرحمه. عندنا محمد مغني. كاين les arrangeurs بصح ما نتكلموش عليهم. محمد، انا ما نتكلموش عليهم بزاف هاد les arrangeurs هادو، على ما نتكلموش عليهم. ومازالوا حاليا. مازالوا حاليا، مازالوا حاليا. مغني راه دروك. توفيق بوملاح، c'est pour moi بوسيف. C'est le meilleur arrangeur de l'Algérie. توفيق بوملاح c'est le meilleur arrangeur. انا نخدم صوالحي كاع عنده، c'est le meilleur arrangeur. Le meilleur arrangeur، oui. Pourquoi كاين la majorité ما يبغوش الموسيقى تاعه، ما تمشاش الموسيقى تاعه بزاف بزاف؟ الناس يبغوا ويط ويط قدام. Je juge personne، c'est la vérité et c'est la réalité. الحاجة اللي كاينه نقول فيها. الحقيقة المره. ما راني نجوج حتى واحد وما راني نزعق على حتى واحد. Très bien. كل واحد الله يسهل. خالد، واش تقول؟ بوملاح. هادو ما نتكلموش عليهم. بوملاح occidental، oriental، كيما تبغي. سي الحبيب، اسمح لي ندخل مع محمد خويا وخالد النقطة هذه اللي كاع يتكلموا عليها. انا l'époque تاعي من بديت les années 80 لقيت حسين شريط. حسين. علاه راني نقول لك انا درك مش pas، ما نجمش نقول فلان، كل واحد يهضر كيما يبغي. حسين شريط بديت معاه، كان l'époque كان حسني يخدم مع شريط، نوري الله يرحمها، الله يرحمها. عبد الحق، خدم معنا حسين شريط الاولي، وكان استديو تاع كاتب الله يرحمه ثاني. كاتب. الله يرحمه، قادر الله يرحمه وسع عليها. وقادر بزواك الله يرحمه. خدم معايا تاع les thèmes. Chaque génération، chaque période تدخل الاله تاعها، و chaque période يدخل un arrangeur جديد، on peut pas. من بعد جا علي en 81، جا علي خدم مع حسني، يعني عاقل، en 87 سجلت تراب الغدار، سجلت ال Fraternel. من بعد خدمنا chaque fois، خدمنا مع des gens je les respecte كاع، وكل واحد la génération تاعو، كل واحد لحقنا لل robotique، دخلنا للسيدي، كانت la cassette بكري، كل واحد ويخدم على حسب les générations. Très bien، بالله. خدمنا ستوديو بوسيف، ستوديو كاسب، ستوديو كادر زوك فريد، خدمنا مع les anciens des éditeurs، جينا les Fraternel، Pop d'or، Coq d'or، بوعلام سكو مغرب. ما نتكلموش عليهم. بوعلام سكو مغرب سان ما. Très bien، بارك الله فيك قادرو. ما يتكلموش عليهم parce que درك راه غير live، الناس ال live عمر وروح. حنا l'artiste بكري عنده حق باش يعمر اللي يقلق باش يعمر لك. درك باطل، عمر كما قال لك عبس سير اي روح. وطلق في السوق. اطلق في السوق. وراهم هذو اللي حسين شريط نساوه، بوملاح نساوه، تاج الله يرحمه، بن علي مازال مازال يمد. بن علي خدمنا معاه. مازال يمد. زيتوني، مصطفى مازال يمد. عبد القادر، مصطفى زيتوني. ما يقدش يخدم. مصطفى زيتوني. كنت تقول له قدم الاستديو يقول لك انا ما نقدش نلعب مع هذو نروح. ما يخدمش معاه. الحس اخذ اي وطلق. Les arrangeurs، انا خدمت مع توفيق بوملاح trois bandes ولا خدمت معاه تغني عمري ولا بكات boum، ما حبستش هذه كاع. للامانه، توفيق بوملاح تغني عمري لا حسرة. قال لك les six chansons داروا boum، ماشي غير هاد la chanson. كاع، وخدمت معاه trois bandes، خدمت مع مصطفى زيتونه هذا ثاني خدمت معاه، خدمت مع فريد تاع les Castors. فريد. اللي كان في امريكان. Les arrangeurs هادو نقصوا parce que كيما قال لك بلا y a du live. وكان فريد، فريد امريكان. اسمع. فريد الامريكان. دروك ال par pièce ولا ال Cubase ما كاين، راك فاهمني؟ ال logiciel هذاك اللي راهم يديروا باش يردوا منه par pièce ما راش كاين، هذه خدمة directe live، صاي فهمتني؟ الناس الودن تبدلت. حتى بالك هاد les arrangeurs ما يتعاملوش مع هاد الناس، هضروا بالك ما يخدموش معاهم. ما ينجموش parce que un arrangeur ما ينجمش يخدم live، un arrangeur ما ينجمش يخدم live. Arrangeur اللي يحترم نفسه. ها واخا تاع l'arrangeur شي يدير؟ تحط له la prise de voix، تحط له la voix وهو يارونجي فوق هذيك الاغنية في هذاك الكلام، يحط لك les sons، يحط لك les pistes. ها. كاش كي بوسيف ماستر، كاش كي بوسيف ماستر. بوسيف تاع ولا بوسيف. كان الاستديو ما يحبش. ما يحبش. تاريخ الراي، ها تاريخ الراي نهضروها ونعاودوها. L'Algérie كانت مرتب les grandes stars في l'Algérie كاع يجوا عند بوسيف. حنا كنا نعقلوا كاع les succès، انا درت succès نحسن على البيضاء عند بوسيف مع حسين شريط. مع حسين. Voilà. فهمني، مع مجيد ويد ليبون، هذه عمرها لي مجيد ويد ليبون، عبد الله مكتوب. تاع مجيد. واه، عمرها لي عبد الله مكتوب، مجيد ويد ليبون هو. عبد الله تاع العباس. لا، عبد الله تاع لاباسي. تاع لاباسي، واه. وخالد يتكلم لنا على رشيد. الله يرحمه. Oui، خدم معاه. مع رشيد الله يرحمه حاجة واحدة اخرى كاع، تخدم معاه ما تامنش. كما كان يقول لك شيخ، الاغنية الرايويه ريح، والريح تاعها هي اللغة باش نكونوا متفاهمين. كون ما يكونش كاتب كلمات ما يكونش المغني. كي تكون الكلمات des fois يعطوك sujet، يعطوك غنية تقراها انت توشيك، كي توشيك انت تولي تقول هذه ما نروحوش بعيد. حسني ربي يرحمه ويوسع عليه، فضيلة صحراوي، نجوم الصف، راينا راي، ناس المعنى، كانت équipe عند رشيد. ما كنتش غير انا، انور، زهوانيه، كانوا بزاف. تحط les témoins تاعك يديروه sauvegarder ويخلوه، après 2 mois يعيطوا لك في التليفون، قال روح دير la voix finale. كي تحط ديك la voix finale ما تروحش بالورقة، تروح حافظ ست اغنية تاعك، حافظهم par cœur. Oui oui، خاطر على بالك كيما راه يقول لك ال chanteur كون ما يعيش الاغنية، الاغنية ما تخدمها، تقراها تما راك تقرا. صحيت، ما بقاش هادشي دروك، ما كاش. خاطر على بالك الاغنية c'est quoi؟ الاغنية الحنانه، الحنانه c'est وعلى يقول لك sentimental، بغيت تغني حاجة تاع sentimental الا ما تغنيهاش بالورقة اخويا، تغنيها حافظها. تما هنا تاكلها كي تبغي، بصح لا تقرا فيها تقرا. خضرة كبيرة هذه دروك ما كاش. كيما قلت لك حسني، كيما انا نرجع لك دروك 95 دينا coupe championnat d'Algérie، عمرت شغلي مولوديه. مولوديه. تقول انا حمراوي، تقول انا حمراوي، صاي فهمناها فهمناها معليش. ومن عمرتها عمرت شغلي حمراء بيضاء danger، يلعبوا على ال doublé، يفرحوا في العاصمة. Très bien. حنا كنا نديرو coupe championnat في Alger، كل احتراماتنا الناس العاصمة. روحوا les éditeurs مورايا عملوا لي في شغلي خلاو لي هذيك تاع حمراء بيضاء، وداروا كلام واحد اخر، وداروا لي كلام واحد اخر، كلام واحد اخر. قادر تفضل. اسمع لي سي الحبيب، ناخذ من وقتك كلام، هضرت لي un sujet قبيلة très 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 important، très important. بارك الله فيك محمد خويا. En ce qui concerne l'arrangeur c'est très important، غادي نقول لك عليها ون profiter من خلال هذه السهرة نوجه سلامي لخويا ابو علام سكوما اللي خدمت معاه 5 ريبان les anciens، فريد، مصطفى اسكر، مصطفى زيتونه مسكين هو اللي دار لي les grands succès تاعي، وما ننساش بالعلي دار لي بلحت الباب arrangement c'est بوسيف شراك، ومصطفى اسكر درنا هذيك تاع حسبت حبيني حبيتك بنيه le grand succès، درناها في استديو تاع مغني تاع الحاجة c'est-à-dire plateau. واه plateau. On travaillé un peu partout. محمد مغني ثاني، محمد مغني كان كي روح لفرنسا، خدمنا مع فريد ومصطفى. جبتك بهذا ال langage بالله، خانه وكل شيء، خانه على بالي. محمد il fait partie des grands arrangeurs de l'Algérie. مصطفى اسكر ما فيك كاع les succès تاعي، لحت الباب ما فيكش لامان هذيك. مصطفى اسكر c'est كنا نعيطوا له زيتونه، زيتونه ود الحومه. مصطفى زيتونه هو اللي معمر le live. علاه نولوا l'arrangement، على l'arrangement راح واحد certain temps. انا في هذيك la génération كنا نخدموا par pièce اللي كان يقول عليها خالد خويا دروك في استديو تاع بوسيف ولا عند تاع الحاجة تاع مغني، تخدم كنا نخدموا بكري كان par pièce تسجل وتروح، من بعد تجي تسمع ال produit لا عجبك لا ما عجبكش، هذه مليحة ندخلوا ساكسو ندخلوا violon، c'est par piste. من بعد يخدموا يدخلوا لك bon يطلعوا le mixage les arrangements يخدمها. Mais le problème علاه راح l'arrangement؟ Parce que من la génération تاع ال live هادو ولاو يغنوا direct، ils peuvent pas arranger. ما كاش des normes، c'est le direct، ما كاش arrangeur، كاش ميكساج. انا كيما يقول لك l'arrangeur c'est quoi؟ L'arrangeur عنده cubase، voilà. دروك ال cubase ما كانش، c'est le studio. الودن تبدل دروك في ستوديو، خدمة في ستوديو l'arrangeur، بصح ال cubase ما كانش. Alors que le live انا خادم اسمح لي، انا خادم هاد الصوالح عند استوديو الناوي، خادم ب l'arrangement بال cubase، arranger لي كل شيء par pièce. Mais تاع دروك عند تيبو في سان بيير خادم par pièce ثاني، جايب ناس يارونجوني وخادم صوالح live. ال live قاعد لنا، ال live قاعد لنا ال live، بصح عندي صوالح ماشي هذاك. ونزيدك حيه، كنا les mariages ولا نزيدك حيه بالك قادر على بالك كاع الشاشره اللي يخدموا par pièce، par pièce عباك باش تغني واعرة ال live. خاص علاش غادي تغني فوق الموسيقى تحطها هنا بال casque ويلق تتبعها. ال live لا، ال live هكذا ميكرو كيما دروك كان يغني كيما يغني دروك، هذا هو ال live. بصح. par piste، كي تجي تلقى موسيقى كاع مسرجيه، اللي تحط هنايا ال casque وتسمع وين تدخل وتحط la voix تاعك. عليها واعرة. غادي نسمعوك حنا دروك ناني. اعطيني الميكرو قاديرو. حنا نسمعوك ونشوفوا دروك. ايوا هيا خير الدين. روحوا قولوا لها باللي سامحتك، زيدوا قولوا لها ضيعتي بلاصتك، روحوا قولوا لها باللي سامحتك، زيدوا قولوا لها ضيعتي بلاصتك. خرجتي من قلبي خليتها في دربي، خرجتي من قلبي خليتها في دربي. بشير في الغيبية قول. روحوا قولوا لها باللي سامحتك، زيدوا قولوا لها ضيعتي بلاصتك، روحوا قولوا لها باللي سامحتك، زيدوا قولوا لها ضيعتي بلاصتك. خرجتي من قلبي خليتها في ربي، خرجتي من قلبي خليتها في ربي. هيا كاع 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 يحيى الراي راينا. دي حاجة فيك ما كبرت اللي كان بينا نسيتي، من فرحت وعودت عشنا على تفتي. دي حاجة فيك ما كبرت اللي كان بينا نسيتي، من فرحت وعودت عشنا على تفتي. خرجتي من قلبي خليتها في ربي، خرجتي من قلبي خليتها في ربي. هاي هاي وهب الله وهب قدير وهب العالية هذه خويا والحبيبة. ما كنتش قادر في الضربة تجي من عندك، كنت ندير الصدمة سير من توحشك. ما كنتش قادر في الضربة تجي من عندك، كنت ندير الصدمة سير من توحشك. خرجتي من قلبي خليتها في قلبي، خرجتي من قلبي خليتها في ربي. روحوا قولوا لها باللي سامحتك، زيدوا قولوا لها ضيعتي بلاصتك، روحوا قولوا لها باللي سامحتك، زيدوا قولوا لها ضيعتي بلاصتك. خرجتي من قلبي خليتها في ربي، خرجتي من قلبي. خليتها بيد ربي آخرتي إن شاء الله. Plaisir. علي اش تقول انا ناني؟ ناني c'est une voix exceptionnelle، وكي تسمع ناني impossible تغلط فيه، c'est ناني. ما تغلطش في ناني قالها. لا ناني c'est ناني، le timbre تاع ناني باين. لا نعرفوه بلي ناني. Bien sûr. اللي طلعوك ما تعرفوش اللي هو كاع كيف كيف. Et mis à part la voix تاع ناني، ناني انسان طيب يبغي كاع الناس. الله يسلمك. انا حياتي كاع مازال ما شفت واحد طلع ناني وقلت عليه في ناني. كيما راني يبغي كاع الناس، كاع الناس تبغي ناني. برافو عليك ناني، قلت كيما راك ما تبدلش. الحمد لله يا رب. بالله ثاني راح لل social، بالله ثاني. انا غادي نقول حاجة. تفضل خالد. إلا يسمح لي ناني، هو شيخي، هو شيخي. مخسرها في حاجة. La voix 18 عام ولا 19. خدمت هذه مازالت كيما 30 عام، قلنا بلي خدمت هذه وين 30 فايده. ناني خويا الله يسلمك خويا قديرو. Que j'aime beaucoup. الله يسلمك خويا بكري، انسان طيب يبغيني. ميرسي خويا كثر خيرك. محترم كيما كاع خوتي كيما. الله يسلمك خويا الله يسلمك. Il a fait sa signature le cachet كيما قلت لك تاعه بال live تاعه هذا ال familial، ال live تاعه il est très familial. الله يعطيك الصحة. Il est très propre، c'est ça la griffe تاعه، هذه هي اللي عجبتني. بالله ثاني عنده حاجة مهمة. بالله خويا كيف كيف. بالله انا تكلمت معاه في les coulisses، همه الوحيد بالله انه يلم les artistes، ويما نتكلم معاه يقول لي نبين لمهم. بالله شوف بالله قلبه هاك. Voilà voilà قلبه حنين بزاف. انا كي جي نتايا فرحت بيك. الله يسلمك خويا. والحبيب حاجة تاعنا خونا، وانا كي قلت لي les artistes انا اللي قليل نشوف les anciens كيما كاين minime cadet junior senior، فاهمني؟ وهي رايحة. حنا غير نتفكر انا قدير وخويا العالية ناني خالد، كنا متمنين كادي خونا يكون حاضر، المكتوب الله. مرحبا به ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله الحصة الجاية. هذه حصة جاية ان شاء الله. هذا كلمة حنا ça fait un grand plaisir، حنا هذا نحوسوها ونعطو ثانيك صوره les artistes اللي قبلنا، وهادو اللي جاي مورانا باش يتسنتو يشوفوا les artistes كي راهم متحابين. حنا بكري كي نخدموا راك تعرف، كنا نخدموا كون ما نشوفوش واحد جا نتهولوا. انا خدامين غدوه نجيبوا له صوالح ونسقسوا عليه مالح، كون ما نتلايموش ما نريحوش، نروحوا عندنا اللي في القهوة، نروحوا عند فلان نقعدوا في القهوة. Les artistes كنا نحب بعضنا بعض، هذه ماهيش كاينه دروك. حنا كنا على بالك حبيب، حنا بكري كي كنا نخدموا نتلاقوا في قهوة الصباح، الصباح كاع نتلاقوا حب. دروك ما تلقاهمش. بكري كنت نخدم مع صحراوي ومع ولي مرصاوي بلون. بكري انا نحكي لك بكري. حسني الله يرحمه في 86 هذه، وزهواني وخالد بزاف، خالد كوكي بزاف، قويدر بن سعيد، هادو كاع كنا نتلاقوا في l'Unique. L'Unique في l'Unique ماشي نتلاقوا كاع خويا، كاع نتلاقوا. وعلى بالك ما زاهوش غير غاشي، الا نزهو روحنا تما كي نتلاقوا الا قلنا الهضرة تاعنا كلشي. راك فاهم؟ اللي كان معنا ثاني رابح رابح خطره باش نوري لك. شوف بكري ما كانش l'hypocrisie، ما كانش خطره. داوني انا وياه والله قدير سياونا داوه هو، انا ما داونيش. والله كيما نقول لك معلمين هادو تاعنا حسين والله العظيم سياوه هو سياوني انا ما داونيش هو داوها. هو كاس قبلتها انا قبلها c'est normal. هو ربح في ال test فهمني. وراني ثاني وانا بكري معلمين ثاني كان معلمين. انا كنت نخدم في L'Orée du Ciel، هذا اللي كان مول L'Orée du Ciel سموه الحشيقه، mais كان شي artiste شكون بين خالد وبين صحراوي والله ما يعرفهم، ما يعرفهمش. راك فاهمني؟ وكانت accompagnée وعلى بالك فيها باش تدخل ماشي facile خويا، ماشي سهلة، ماشي سهلة. ستوف soldat شكون هذا؟ راك فاهمني؟ ما تدخلش بال costume تاعك وصوالحك ولا ما راك داخل كاع. Très bien محمد، concurrence كانت كاينه في وقتكم، ما كانت كاينه concurrence، كاينه bien sûr، كانت concurrence نظيفة نظيفة، كانت propre. دروك concurrence اللي راهي ملوته شوية. دروك انا باش ما على باليش comment ça se passe دروك. معليش احكي لي على وقتك غير. وقتنا حنا كانت كاينه concurrence، كانوا كل واحد يحوس يغني خير من خوه بلا ما يكرهه بلا ما يحسده. وكان le chanteur منا كي يجبد اغنية الاولين اللي سمعوا c'est les artistes مقلقين. وردوفان خرج الالبوم راهو كان نسمعوا شغلنا وردوفان باش غنوا كيفاه ولا غنوا حاجة خير منه. كانت كاينه la concurrence نقية. Voilà, propre. خالد، واش تقول على ال concurrence اللي كانت في وقتكم؟ كانت la concurrence mais كانوا les styles. خالد تهرب لتلمسان عند رشيد. لا، انا قعدت في وهران، mais روحت قعدت كنت في وهران انا. شا غادي نحكي لك انا؟ هذاك الاخضر اسطنبولي. Très bien, violoniste الاخضر. الاخضر. تحية عليك خويا. انا نهضر عليك، راني نقطع فيك. تحية اسطنبولي. اسطنبولي. اعطيه كاميرا، اعطيه كاميرا. هذاك الشيخ تاعي، انا كنت نلعب عليه bongos. كانت واحد الفرقة في البركي قديمه، الاخضر، محمد الله يرحمه، محمد تاعنا محمد يابسة، قاده كانو ميلود بوزيان الله يرحمه، يحيى بوزيان، يحيى الوجدي، ويحيى الوجدي. كنت نلعب عليه bongos. من بعد ولا يسيني يقول لي عم جيب لنا اغنية ولا زوج. غادي نقول له الاخضر خويا نحشم. بكري كانوا les familles كي تدخل العرس والله لا تحشم، تولي تقول يحكمك واحد le trac، انت chanteur، انت اللي غادي تزاهي العرس، يحكمك le trac. Oui, نيشان نيشان. علاش بكري كانت la concurrence كيما راه يقول لك شيخ، كانت la concurrence mais كانوا les styles. عبد الحق يغني style، خالد يغني style، شيخ ناني يغني style. كيما من تدخل الحانوت تلقى سراويل، تلقى les Adidas، تلقى costume ات، تلقى. اليوم لا، اليوم راهي كاع قميج وخير على روحك. لا حبيب، دروك كيما راه يفهمك، غير باش الشعبية، باش الشعب لا يبغيك واعرة، غير باش تربي public تاعك والله لا واعرة. ماشي سهلة. انا كنت مغني و fan تاع قاديرو، امن هذه. تسمع قاديرو؟ قاديرو خويا، حنا صوالح خدمنا، صوالح خدمنا والله لا كنت fan تاع قاديرو. قلت لك صوالحه خدمناهم، خاطش علاه صوالح قاديرو كانوا يعجبونا، حيه جديدة. بلحت الباب، بلحت الباب، je préfère نبكي بلا ما نحكي، je préfère. فهمت؟ تفوتي عليا. انا كنت ثاني نبغي قاديرو، علاش كان يخرج بحيه جديدة وتوشي، فهمني؟ كانوا عنده صوالح زعما كيما نقولوا social ويتوشوا وفي وقته خويا. كانت la concurrence ماني خويا. كانت concurrence propre. في طوع، اسمح لي تفضل. بالله تفضل. في طوع الروح الرياضية. كانوا كاع هذوك تشوف فيهم داروا اسم في طوع الروح الرياضية، c'est-à-dire غير بصح ما تحسدش. غير مني شوف كاسط هي لقني نزير روحي باش ندير اغنية خير من هذه. اسمع ماني خرج تغدي عمرنا لا كت بلا قاديرو خرج وحده كلمة تاع سكو مغرب، واحد على ساكريبا ستوديو وين هو parolier وين هو la recherche. كانت concurrence في طوع الروح الرياضية، وكانوا يتلاقوا على فين يقصروا في رحبه ويجمعوا في رحبه ويجمعوا في رحبه. ما كان لا بغض لا حزن في الروح الرياضية. حنا عندنا كاين concurrence partout، عندنا des artistes معودين كاع les chansons تاعنا وما يهضروش. حنا des artistes، حنا عاودت لها اغنية بلعت الباب بيني بينها، بلعت نديها ونروح، عاودتها في ساكريبا ودارت سيكسي. كنت نبغيها عزها في قلبي، يا اللي كنت نبغيها ولا لي عدو يا حسرة. وما يعاودوا قديم، ما يصعبش قديم. هذه جاب بها حسن l'époque. اخويا حنا خويا كنت نبغيها حسن صغير عاودها. حسن صغير oui. حنا عمرنا ما تزعفنا. حسن صغير. حنا les artistes ما كاش يقول لك باللي les anciens يتزعفوا، c'est vrai كاين صوالح يصراو. معليش هذيك الدنيا هذه. هذوك ça passe vite. Voilà. نحكي لك على هذا النقطة. القلب لا. Toujours قال لي عليها قبيلة حبيب، parce que انا عاودوا لي بزاف les chansons بلا انا خمرت الاغنية تاع قالوا لي الناس قالوا لي ما تهضرش على النقطة، انت عطيتني l'occasion c'est vrai. عاودوا لي بلحت الباب، عاودوا لي je préfère نبكي بلا ما نحكي، عاودوا لي بالك تغطي تفوتي عليا، يا اللي كنت نبغيه ولا اللي عدو كنت نبغيها عزها في قلبي. ما في الماروك عاودوا لي حسبت حبيني حبيتك مني، وعاودوني كاع les chansons. خاطر شفتك درت commentaire Voilà والله العظيم انا نتبع شوية سيد احمد الحراشي Voilà تاعي نيشان. انا شفتها Voilà، انا شفتها مغني قال لهم زعماك مديكلاري باللي الاغنية تاعه وكل شيء ياك نيشان. قال لهم صحابي شفتهم هذا دار لهم commentaire قال لهم هذيك الاغنية تاعي انا غنيتها. انا approuvé في لوندا والورقة راهي عندي في لوندا. واني عاقل كتبت محمد ساكر كتبها كيما راه يهضر وعاودوا قال لهم 25 chanteur. قال لهم راكم تقول لي بلحت الباب تاع سيد احمد الحراشي كيما هكا، وسيد احمد الحراشي غنى وقال لهم تاعي ياك. جا هذا كتب لهم commentaire قال لهم هذيك تاعي وشوفوا في les droits d'auteur باللي تاعي. 96 5 crépin وراهي مسنيه في ال droit d'auteur. même قاعدين يعاودوا لك، même دروك عاودوا لك. عاودوها في دنيا ما داروا. دروك عندها صوالح شابين. حبيب خويا، حنا كي كنا نعاودوا غناه live محبه، كنا لا نعاودوه live. live ماشي édité ولا قال édition. هي النقطة تاع وراها يا حبيب غادي نقول لك عليها. يغنوا ال live الغنى تاعنا كي يديروا succès يغنوه، ça fait plaisir نفرحوا. حنا كنا نغنوا live. كي تسجله تعاوده non، il faudra demander l'autorisation من عند le chanteur ولا à qui revient le droit. انت ما تقدرش عاودوا لك. لك مولي paroles، انا paroles تاعي قادروا عاودوا لك هاد، عاودوا لك هاد، عاودوها لي، عاودوها لي. ما طلبوش منك، ما طلبونيش مني، ما طلبوش الاذن. بلحت الباب اللي بينها تاعي. voilà très bien. تسمعنا حاجة بالله، اعطيه الميكرو خويا. كنا بنروحوا في الثقيل. لا دوك نولوا لها. لا دوك نولوا لها قاديرو. شيخي اسمح وين قلبي ما نجم، اسكت تبغيني بصح ولا تقولي هاني غير بالفضاء، مازال انا نبغيك ما قدرتيني لي problème، نعلم ماشي غير تكراري انا راي العديان. جبت البوي وجاي تفتح، جبت البوي وجاي تفتح، طوشي الديوة، طوشي الديوة، يا ميمونة يا ربي، يا ميمونة يا ربي، يا ميمونة يا ربي، ويلا قبل والدينا، ويلا قبل والدينا يا. يا بنتي ما تشكش الباطمة، يا بوها عنده فيرما، بوها عنده فيرما، يا ميمونة يا ربي، يا ميمونة يا ربي، يا ميمونة يا ربي، ويلا قبل الوالدين، ويلا قبل الوالدين. ميرسي. يعطيك الصحة يا شيخ، يعطيك الصحة. أنا نتبع في l'affaire. يتبع في l'affaire محمد. بالله الله يهضر عليك محمد. بالله toujours بالله. قال لك راني نتبع في l'affaire. بالله بالله. الحفلة اللي ما فيهاش بالله ماشي حفلة كاع. شوف حبيب، هضر قدير. vas-y ناني. لا هضر. روح قدير. بالله خونا ça fait plaisir les retrouvailles لمنا الشمل. بالله دروك تدخل في الماتش. دازما ما سمعتهاش. دروك تدخل في الماتش، انا حاسب بلي دروك. oui راه حامي غاية. déjà بالله. بشوية. يا صاي. تفضل راني. بالله c'est le cachet. كي سمع بالله ما كرسي تاع بالله باين، ما باين وصوالحه باينين. très bien. صوالحه باينين بالله، ما يطلع ما يهود، عنده صوالح زعما تاع بكري بصح يشيخوك. voilà محمد، هادو تاع اللي يدو دروك يدو غنى تاع قدير ولا تاع بله ولا تاع نادي ولا تاع خاي ولا تاعك، من المفروض كاين اخلاقيات. قال في التليفون عيط لي ولا طلب الاذن. شوف كيما قال لك خويا قديرو، معليش تغنيها بصح كي تسجلها دير امر، دير شوف مول الامر شكون اللي غناها وطلب منا la permission. حنا دوك ما يديروا والو. بكري كنا غنية وحده، غنى عبد الحق، غنى حسني الله يرحمه، غنى بالشنات، انا فتحي غنية واحدة متفاهمين بعضهم بعض، وكاين لا مشكل لا والو. دروك تغني غنية دروك جديدة، كاين كيقولها تعاود غنية، وكاين sabotage. تعمر غنية دروك 3 jours 4 jours تعاودها لي، خلي au moins 6 mois تفوت وعاود على روحك. انا عاودت غنية تاع الهندي هادي يقولوها لها، demandé منها la permission هو، و demandé la permission من عند l'éditeur الله يرحمه جيلي سان هاوس. الله يرحمه. حتى الهندي تعرفوا الهندي كي داير، قال لي عاود غني على روحك العالية. عمري ما عاودت غنية، كنت نعاود اغاني DP droit public، عاودت مطود لك طوال، عاودت جرى لي الهم، عاودت البارح كان في عمري 20، عاودت سبحان خالق الكون. هادو كاع اغاني تاع التراث غنيتهم ما demandé permission من عند حتى واحد. خالد عاودوا لك صوالحك؟ المشكلة ما راهيش في المعاوده. وما طلبوش منك الاذن هذو اللي عاودوا؟ والله ما طلبوا، سمعها لي واحد المغربي عاود لي واحد 5 ولا 6 تاع الاغنيات، والله والو. المشكلة ما راهيش في المعاوده، المشكلة راهي الا تغنيها خير من اللي غناها مولاها. Impossible. وهذه impossible. نعاودها تعاودها دوك نغني لك اغنية تاع ناني ولا تاع بلا، بصح ما نخرجهاش كيما هو. المشكلة راهي تما، المهم المعاوده تعاود على روحك. الحمد لله حبيب. الا دير حاجة. كاين النقطة هنا اللي نقدر ندخل مع خويا خالد، انا راني membre في l'ONDA depuis 90 باش يكون في علمك. Je salue من هذه الحصة les gens تاع l'ONDA، من المدير الاولين لدروك جدد، je salue كاع. انا راني membre في l'ONDA في l'Algérie و la SACEM تاع الخارج، عندي les deux cartes. En ce qui concerne l'ONDA عندي le guide عطاوهم لي les gens تاع l'ONDA، le guide نعرف القانون parce que علاه من التحقق والتجربة وليت نعرف. Bon الحمد لله هذا ال droit d'auteur ولينا نعرفوه، وعندي le guide le livre كاع تاع القانون تاع l'ONDA نطالع عليه de temps en temps. القانون شي يقول لك؟ يقول لك واحد الا بغيت انت بالارادة تاعك تعطيه الاغنية un papier signé et approuvé pour faire تعطيه قيمة l'artiste à qui revient le droit، ولا دير opposition، parce que كاين certaines chansons درت لهم opposition وراوني القانون. Opposition تقول انت مانيش قابل يعاودوا لي الاغنية تاعي، راك داير opposition. كاع الناس اللي يعاودوا لك الاغنية تاعك يخرجوا les gens تاع les inspecteurs، خويا هذا مول ال chanteur ما راش قابل باش يعاود الاغنية تاعك. كيما تاع هاد الايامات راه عطاكينك خاديرو يديروا لك صوالحك. كيما تاع الاغنية اللي درتها في سيدي اورالي درت لها opposition، خرجوا وكنت نبغيها عزها في قلبي، خرجوا للموسيديات les gens تاع les inspecteurs تاع l'ONDA que je salue. اللي قالك توقف مع صوالحك، déclarer les œuvres تاعك في الوقت avec le CD. قادر دروك ما تسكتش. دروك كاين اليوتيوب un gros problème، لا دروك كاين un gros problème في اليوتيوب، parce que اليوتيوب ما راهش داير des conventions مع l'ONDA. نيشان. Voilà قالوها لي هذه المدير تاع l'ONDA، قال لي ما راهش دايرين des conventions معنا. الناس على راي تروح اليوتيوب يعاودوا لك يروحوا اليوتيوب، parce que ما كانش ما تجيش تاتاكيهم في اليوتيوب، ما تجيش اليوتيوب c'est pas شركة تاعنا، c'est ça. دروك سيدي ماشي دورك فاهمني، CD l'éditeur ما كانش عليها، راه يقول لك باللي il peut rien faire، بصح تاعنا كون جات l'ONDA داخله مع اليوتيوب كاينه حيه، بصح دروك فاهمني. ناني حصل وين داو لك صوالحك ما طلبوش منك الاذن، وين كان بالك ما ينجموش يدوهم صوالحك. انا ماشي Voix unique، voix unique وصوالحي c'est des tests كيما يقولوا حنا، on travaille le texte، و le texte ماشي ساهل parce que ال texte ما فيهش جوج كلايم ولا histoire، كيما حسني الله يرحمه خدموا صوالح بال texte. ايا واللي عاود شنو نقول لك، bon تغني امري ولا بكا تعاودوها حصل قيمتك هذيك عاودوها، mais كاين صوالح اللي خدمتهم انا ما نعاودوهمش، ما ينجموش يعاودوهم، à part يعاودوهم live هكا Live واه live ولا بالك، بصح زعمك هكا باش يعاودوهم، parce que انا عندي صوالحي c'est باينين راني و Spécial. مش ما نقولكش صعاب ولا mais ناني. Très bien. نسمعوا محمد العالية. تفضل شيخ. علاش محمد قالنا محمد عطونا الميكرو. انا juste pour information حبيب. تفضل خويا. انا كنت مريت بعملية جراحية récemment. الحمد لله. ما شاء الله. جيب شيفا خويا. ومن عرضتني وانت عزيز عليا، انا طبيب قال لي مازال ما تغنيش، عندي 40 jours قال لي ما تغنيش. الله عزيز عليا. جيب لك شيفا محمد. غني غني اغنية ربي يخليكم. على راسي وعيني. كاين اغنية غنيت على الجزائر. ما شاء الله. هذه اغنية من كلمات هواري بابا وتلحين استاذ كبير توفيق بوملاح. سمعوها ان شاء الله. خير. اي ناوان سول طنبولي. يعلمها علي شمخ بالهمة، ويحلق عصفور في سماها طاير، طبعه الالوان الهلال والنجمه، ويرفرف ويقول تحيا الجزائر. جزائر الام يلي لمتنا، شهداء الابطال تاريخها مصنوع، في وسط البلدان بها نتبشنا، يا نقولها عادي وراسي مرفوع. علي يا شحال من رقبة يا بروحه سب الله، في طوعك انتي ماتوا شحال رجال، دم الشهيد تاريخ مسجل، اللي كتبوه مشاو زعامة وبطال. جزائر الأم يلي لمتنا، شهداء الأبطال تاريخها مصنوع، في وسط البلدان بيها نتبشنا، يا نقولها عادي وراسي مرفوع. والحبيب واه في بالنا حيين كل ما ماتوش، بلاصتهم جنة في هذيك الدار، صابنا زيرون يوسف وعميروش، الله يرحمهم شهداء الابطال. جزائر الام يلي لمتنا، شهداء الابطال تاريخها مصنوع، في وسط البلدان فيها نتمشينا، يا نقولها عادي وراسي مرفوع. بالله خويا هي بلادي نبغيك وربي يسترك، ثاني نبغي فيك الوان الراية، رمز الجزائر في ستر محطك، شهداء الابطال تاريخها مصنوع، في وسط البلدان بها نتبشنا، يا نقولها عادي وراسي مرفوع. واش حبيب علي يا خليل حريتنا جات جابوها شجعان، صحرا غرب وتل والفدا قناص، بن بلعيد ديدوش وعبر رمضان، جال القبائل الشرق والوراس. جزائر الام يلي لمتنا، شهداء الابطال تاريخها مصنوع، في وسط البلدان بها نتبشنا، يا نقولها عادي وراسي مرفوع. جزائر الام يلي لمتنا، شهداء الابطال تاريخها مصنوع، في وسط البلدان بها نتبشنا، يا نقولها عادي وراسي مرفوع. يا شكرا. يعطيك الصحة محمد. خيا شو تقولوا لي انا ما عنديش نقول. العالية شوف التراث يخدم صوالح الوهراني، خاطيه le راي، دخل في صوالح تاع le راي، mais هو يخرج عليه بزاف الوهراني، ومعروف بالوهراني، و même في الباهيه وكل شيء في la télévision، في la radio، كل شيء. انا tellement كي راك الهضرة عندي un problème. مجموعة جماعة تاع les chanteurs اوراني مصنفين les chanteurs تاع راي، وجماعه تاع ال chanteurs تاع الراي مصنفين les chanteurs تاع مصنفين ال chanteurs تاع الراي. انا بينهم نلعب. ومرحبا بك في زوج. في زوج مرحبا بك. انت موجود هنا، موجود هنا. نصدم معاك ونصدم. محمد خويا ندخل عليك، برافو عليك الاغنية هذه. ربي يخليك. هذه اغنية وطنية. وطنية. هذه اغنية عندها 50 مليون خرجت. صح، هذه اغنية وطنية، برافو عليك وما شاء الله. احنا ولاد شهداء وعجبتني ودرت لي هو touché، هذه touché شيخ. انا فرحان هذه بلادنا، هذه الجزائر اللي لمتنا، اللي قلنا نغنوا عليها في وقت ولا اخر. انا غنيت على الفريق الوطني في الملحمة مودرمان، شاركت الاغنية الوطنية، يليق même les chanteurs de راي parce que هذه بلادهم ويبغوها، يليق واحد النهار يديروا اغنية وطنية. ناني تكلمنا على كلش، قادر وتكلم على صوالحه واش دا ولا ما جدا ولا كاع جماعة. تغيبني عمري. فيها وعليها، مانيش عارف شوف تغني عمري ولا بكات، والله العظيم اللي خدمناها انا وسفيان بن سعدون هذا نحييه، وراه كاين معايا واحد ال parolier اللي يخدم معايا سموه البشير، bon في هاد les moments بشير صاحبي من تيديو، وسفيان بن سعدون c'était l'époque 99 هكا ولا هكا. والله ما على بالي هكا جيلي سان هاوس. انا كنت نخدم بزاف بزاف عند شيبانيه الله يرحمها، كنت نريبيتي في الدار نلعب clavier les mélodies حنا نديروهم، هو الكلام وعباك باش دير الكلام نقعدوا قريب كيما نقولوا une phrase ولا deux phrases نقعدوا فيها قريب une heure باش تحط نعاودوا نخرجوا نعاودوا ندخلوا، فاهمني؟ ماشي كيما دروك يكتب لك في البلاص وفاهمني. غني عمري ولا بكات هذيك اغنية زعما وليها باينين، نعطيها شابو سفيان بن سعدون راه بعيد عليا parce que ماشي سهلة وجات اغنية شابه دارت صنعت واو دارت صنعت ناني، صنعت ناني دارت succès تاعها très bien. خالد على الكلمات واش تقول لنا على الكلمات دروك؟ خالد انا على بالي بلي خالد راه جاي غادي يعاود يولي، صح يولي خالد يولي على سما يا خالد يولي على سما سمعنا مازال الحنجرة بلا robotique الصوت تاعها بلا robotique ياك محمد يولي خالد على حسب البرامج اللي يديروهم. شوف ما شاء الله شدرتوا لنا دروك خالد يولي الناس الجمهور فرحان parce que على بالك الناس راهم يديروا ماكش تبانوا ماكش تبانوا، لبينا الدعوة تاعك والناس غادي يشوفونا. بارك الله فيك بارك الله فيك. وعلى بالك حبيب والله العظيم لا يمتنا لا يمتنا، انا قلت والله لا حبيب كثر خيرك، لا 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 بالعكس يخلف عليك حبيب والله لا يمتنا، c'est un plaisir هكا نشوفوا الحباب ونشوفوا هكا حبيب انسان ذواق. نعم والله حبيب انسان ذواق. mais خالد غادي يولي وانا على بالي باللي سجل ان شاء الله ان شاء الله، بصح راه سجل الى غلاه التسجال يخرجوا مانيش عارف الى غلاه التسجال l'enregistrement باش يوليك ماشي سهلة parce que y a une génération وهاد la génération الله يبارك la génération faut pas critiquer ولا ياك، بصح باش يولي الى غلاه التسجال الخدمة الخدمة انا نقول لك ماشي سهلة ياك. حبيب خويا انا نشكر توفيق بوملاح ونحييه من هذا المنبر، خدمت معاه حاليا مع 2019 درنا مابيلا عاودنا اش عندي في الناس راه سمعها شيخ تاع فتحي، عاودنا صرها كي الزرقاء، عاودنا كيا على كيا، عاودنا موراها من دا شحال ايس ميوزيك ولكن عاقل عليها قديرو الله يرحمه. وين تيخرجوا ما على باليش، خدمت مع واحد l'éditeur ماز نحييه ثاني من هذا المنبر في فرنسا، وموسيقى ثاني ما شاء الله ما شاء الله. الكلمات غير هما لا انا بغيت نقول ركزت على الكلمات، لا الكلمات غير تاوعي الاولى، الكلمات غير تاوعي الاولى. الجديد هذا مابيلا خدمها لي واري بابا، واري بابا ما شاء الله ثاني في الخدمة يخدم نحييه بالمناسبة يخدم. واري ثاني مليح، واري ثاني مليح معايا بزاف. قديروا فيها retour ولا فيها toujours رانا هنا غير فتنا على واحد retour en force en force ما نجمش نقول لك تعرف علاه parce que la génération تاع les éditeurs ماش كيما بكري دروك ماش كيما بكري. واه هنا الجماعة هادو ما تقولهاش انت على ماكش تسجل على ماكش تسجل parce que le passage كانوا les éditeurs بكري تسكو مغرب يليق لنا يولوا les éditeurs voilà دوك les éditeurs تاع دروك ما حسيناهمش يخدموا. ها يليق حبيب parce que على بالك يليق تدخل في اليوتيوب معاهم. on est كيما نقول on est perturbé voilà c'est un passage دروك يليق لك تخدم، يليق لك انت تخدم وتخلص الاستوديو انت بكري ما تخلص studio، éditeur خلص كلشي يتمشى. دروك انت تخلص ستوديو وتطلق la chaîne تاعك باش تبين روحك. bon حنا درنا اسم بكري بيديره دروك exactement صاي فهمتني. كون يولوا les éditeurs هما يتريو voilà. وعباك les éditeurs بكري تدخل ستوديو يلق تعرف تغني خويا نيشان. oui يلق تعرف تغني مور studio déjà يريفيزيك بصح ولات commercial، ولات commercial ولات دروك كاع ما تعرفش تغني. وحنا حنا طحنا في d'autres chanteurs يغنوا ما يعرفوش يغنوا، بصح نقولوا له كي يقول لي غني غايا ناري نقول له واه طيح علاش ال moral، واه ما نطيحلاش ال moral، طيح علاش ال moral صاي فهمتني. نقول له غنيت غاية هذه هي الكلمة. رانا في الراي ولا وين رانا بالله مانيش عارف. ها وين رانا دروك وين رانا في الراي؟ الراي مازال الراي يقعد toujours الراي، الراي مازال. حبيبي راني فرحان بهذه الكلمة اللي قلتها. راني فرحان بزاف من اليونسكو سجلت الاغنية الرايويه جزائرية 100%. algérienne 100%. هذه النقطة بغيت نتكلم عليها، فكرتني قلت لها الراي. Très bien. راني فرحان parce que كان des gens اللي خدموا على الراي، les anciens اللي قبلنا، وزدنا حنا معاهم la génération خدمناها غاية. ومن خلال هذه الحصة ان شاء الله يا ربي نحافظوا على هذا المكسب، هذا المكسب اللي الاغنية تاعنا تسجلت في اليونسكو، parce que الراي مازال راه كاين، غادي يقعدوا بصح غادي يجوا des gens مورانا غادي يغنوا الراي. Il faudra le bien chanter, il faudra le bien préparer, il faut bien هذا الكاطو هذا اللي هذا كيما قال لك، هذا الكنز اللي عطاوه لنا اليونسكو، il faudra le préserver. نقدر نديروا احسن تمثيل، نغنوا الراي بطريقة شابه. C'est ça la musique algérienne اللي خرجت من الغرب الجزائري وتسجلت في يونسكو le raï، ça fait grand plaisir. خدموا. قديروا كاين petit problème، يعيطوا les inconvénients de la technologie. مادام كاين la technologie راهي تزيد، impossible باش نولوا كيما بكري. دروك n'importe qui peut chanter، n'importe qui في داره يدير تيك توك ويغني. وهادو les réseaux sociaux فيهم des avantages، فيهم beaucoup d'inconvénients. هادي parmi باش تولي كيما بكري impossible. بكري كانوا les albums، album تعمر فيه 8 chansons. دروك ما كانش، قالوا les albums راه les singles، ودروك même les singles ما كانش، كاين تيك توكا 1 minute 2 minutes يدير فيديو يغني اغنية يشيع. كاين شحال من chanson ولا 8 chansons ولا ناني من غنيات. من غنيات في البوم. في البوم تاع شواله ولا ما على بالك؟ عمر فيه. انا كنت نغنيهم في نهار. شحال تقعد؟ 3 شهور وانت تعمر. والله لا، في نهار نغنيهم في نهار، parce que علاش؟ نجي حافظ. 2 سوايع كاسيت. فاهمني؟ Huit chansons، والله لا huit chansons. هذا زياني يقول لك ها. كنت تسجل. زياني هو اللي خدم عنده وكل شيء. وجدها غاية حبيبي. كنت نغني ثمان غنيات، كنت نغني ثمان غنيات في نهار، بصح كاع في راسي وما كاش هذيك الورقة وكل شيء. وحنا نضلوا نطلبوا منها la génération كلمات، parce que le raï فيه الكلام، الراي ما عندك وين تروح، الراي c'est les paroles. قدير، تفضل. كنت نسجل كاسيت في 2 سوايع نكملها، استديو ها ولا استديو بوسيف. مصطفى عسكر قال حط الورقه، شا عندك قدير؟ وهاك توفيق بوملاح، هاك حسين شريط، هاك. كنت نوجد préparer répéter chez moi اللي نجي حافظ. تجي حافظ. باش كي تجي الاستديو يقول لك ما شاء الله 2 سوايع، ماشي يقول لك خف ولا لا، les succès خرجوا كيما هاك تاعي. هادو هما حسب تحبيني. تجي حافظ، عارف علاه تجي حافظ؟ في 2 سوايع. حنانه حنانه اذا تخرج من قلبك، ماشي تقرا، حاول تقرا تا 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 لا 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 تا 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 لا لا. وكي تجي موجد وتدخل الاستديو حبيب. ماشي موسيقى. كي تجي موجد وتدخل الاستديو تسهلها على l'arrangeur، تسهلها على ال musicien، يقول لك جا حافظ ما شاء الله، شكرونا. حبيب، même هذه من هذا المنبر، اسمح لي شيخ، هذه تاع الحفاظه كيما راكم تهضروا même مليحة في حاجه، كي تكون حافظ في الاستديو ما ديش معاك الورقة وتغنيها par cœur، حتى الجمهور غدوه يفوتوك، فلا ربما في تكون sur scène. هو اللي تحفظ. يبغي يسمعها intégrale، يبغي يسمع. C'est vrai، كيما عندها صح، كاين chanteur، اسمح لي، كاين chanteur يغني هذيك الاغنية غدوه يدوموندوها ما يعرفهاش. ما يعرفهاش. انا jamais دخلت بورقه، انا personnellement jamais دخلت بورقه. من تحفظها وتقيسها، تحفظها تغنيها في استوديو وتقيسها، ما درت والو. غدوه يدوموندوها لك sur scène تولي تشكلط في الكلام، يقول لك لا لا، هذا ماشي مغني. حنا غير باش نديروا هذاك playback بالعاني، نديروا ورقة زعما باللي انا نشوف الاخرى. هي انا ما نشوفش فيها، ما كانش. راك حافظ. هذا غير playback، هذا غير playback. اداء ما كانش عندك، كي تشوف ورقة اداء ما كانش عندك. ستيديو غير pour assurer les erreurs. ورقة غير زعما راك حافظها، شو غادي دير الخانات وكاع، parce que الورقة غير تحطها قدامك، غادي دير الخانات هذوك des improvisations. الخدمة تاع ستيديو مش كيما تقرا في الورقه. نسمعوا خالد. حبيب، بكري كان disque 33 tours. جيتوني على les éditeurs، موراها جات خدم un certain temps هذاك الاخر، من بعد جات la cassette خدمت وحبست la cassette، جا السيدي خدم وحبس ال CD. Donc l'éditeur راهم كاع راهم électroménager، والله باش يخدم ما يخدمش، ça y est الخدمة راحت. دروك راه كلشي يوتيوب وكلشي تليفونات و la technologie طورت الناس. يقول لك نحبس انا نبدل l'activité ما نخدمش. شكون اللي غادي يخرج لك انت؟ يطلق لك دروك اغنية هو يسمعها من بعد في اليوتيوب. صحيت. ها خاسر. C'est vrai. ها خاسر. C'est vrai، c'est vrai. هو يسمعها نيشان قضية. نيشان خويا نيشان. حنا واه حنا بدات من لا يا نيشان. هي بدات من ال piratage، mais كان هذاك ال piratage هو اللي خسر. على عند الكور، على عند من خليني نهضر عند الكور دروك piratage ما كاينش خدمة كيما تاع بكري كيما تاعنا. علاه كاينه دروك؟ علاه هنا في البلاد ما كاش؟ تدخل كيف كيف. تدخل ستيديو دير اغنية من غير كيف كيف 200 واحد. C'est important شي اللي يقول فيها. وهو métier واحد. ستوديو يديروك كل يوم. كل يوم ستوديو. ساعة واجه حبيب. métier واحد. ومخلص. éditeur تاع فرنسا و éditeur تاع غير كيف كيف. علاه هما يخدموا سيدي مازال سيدي يدور وثمان غنيات، وعلاه هنايا غنية واحدة و piratage ومنا علاه حبيب. على بالك les éditeurs suivi ما كاش حبيب. Les anciens éditeurs، على بالك les anciens éditeurs على حبسوا على خاطر ال piratage. خاطر ال piratage يدوها لك من ستوديو. لا l'éditeur يغبن بزاف. Chansons داوها لي من ستوديو انا. Voilà. L'éditeur خاسر دراهم كبار ويشري السلعة ويخلص ال chanteur les paroliers، يخسر 100 مليون بعد قص السيدي تاعه في التروطوار ينباع 2000 على خاطر هذه، وينباع 2000 ولا 3000. Voilà. بالله واش داو لك les chansons اللي سربوهم من الاستوديو؟ الدولي تاع ما ديريش عمري aller sans retour، حتى لقيتها عند واحد. داوها لها من الاستوديو. من الاستوديو. Les fuites كي دايرين. Voilà. خالد نسمعوك. هي اللي ظلمتني. خير الدين. ايوا نقسم بالله هي اللي ظلمتني. كرديدو. الاخضر خويا اسطنبولي وناس البركي en général. ونقسم بالله هي اللي ظلمتني، وحلفت ما زيد نحشقها. هنا الأولى دارتني حتى l'avocat كي شافني بكا وياه والعدل جيش صبني ما جيش. حتى l'avocat كي شافني بكا وياه دلالي والعدل جيش قاديرو صبني ما جيش. نقسم بالله هي اللي ضلمتني، حلف ما نزيد نحشق الأولى دعرتني. نقسم بالله هي اللي ظلمتني، حلف ما نزيد نحشق الأولى دعرتني. حبيب هبرت الله عرب البركي en général. اياد وبشير الصغير، هيا الشيخ ماني والشيخ بله والشيخ قاديرو والشيخ العالية، والله يرحم الشيخ مازوزي. ما قالت ربي ما كتبش كيما الناس كاع ويا دلالي، بغاتني نديها انا بدرعان. ما قالت ربي ما كتبش كيما الناس كاع ويا بغاتني نديها انا بدرعان. نقسم بالله اللي ظلمتني هي آخر الدين الأولى دعرتني. نقسم بالله اللي ظلمتني حلم ما زيد نحشق دعرتني. شيخ العالي يا شيخي. دفوا يرسلولي والخوف شاد لي يا حبيب، حسبتها لي خرا شدرت في يد المرام. دفوا يرسلولي شاد لي، حسبتها لي خرا شدرت في يد المرام. بالله اللي ظلمتني يا حلم ما نزيد نحشق الأولى دعرتني. نقسم بالله اللي ظلمتني. برافو. قاديرو بدون تعليق. بدون تعليق برافو خويا. الله يحفظك شيخ. شوف خويا نستغل فيهم robotique. ردني 1991 92 93 l'improvisation de la scène شدي jongler ب la voix تاعه c'est ça. راني نشوف la technique اللي يديرها خويا العزيز. الله يحفظك شيخ. الله يحفظك شيخ. برافو. بركة فيك شيخ. بركة فيك ان شاء الله. ماني هاد الصوت باش نسمعوهم دروك هاد الاصوات هادو. مانيش عارف راحوا مانيش عارف. لا ما راحوش. ما راحوش هو. لا ما راحوش. هو جبد. لا والاصوات دروك هادو اللي طالعين. لا الاصوات دروك لا الاصوات تاع كيما خالد ما كاش. c'est rare. كيما قاديرو كيما بله كيما ناني كيما محمد العالي. شوف انا كاين ناني ما نكذبش عليك ياك. ناني مازال parce que y a une génération رانا في خمسة تاع les générations كاين ناني بصح كيما خالد قاديرو بلا كاين بلا il existe malgré جبت شوية toujours في الميدان. كاين toujours في الميدان. محمد ثاني جبت شوية mais انا كاين هذا صوت كيما هذا الله يبارك ما شاء الله. وما كاش في ما شاء الله خونا الله يبارك فيك شيخ. وهذه وين انت وما غناش وين انت خالد وين انت ما غنيتش معليش باش نقولوا عندها بزاف. دروك ضربت الميكرو وين انت خليني من الاستديو هكا رانا في قاعدة رانا في العرس اللي خدمناه عندها شحال من العام قبل كورونا. قبل كورونا 85. très bien. وقبل كورونا ايضا ثاني ما غنيتش ما غنيتش كاع. شوف الكورونا كنا ما نخدموش جاني sujet في راسي sujet ومين درته الوالي بابا قال لي راني انت مهبول مين جبته هذا والله رب صح رانا في وقت اللي طاح راح على بالك مين ديتها الوالي بابا قلت له اللي غلق تخدم ليها ال sujet قال لي كيفاه هيا كتم لها رانا في وقت اللي طاح راح تسمع غير تخطي راسي وتفوت النية غابت والقلب جاح مزية كاين حس الموت. راني غنوها دروك ولا لا دروك ها ما رانيش مريبيتي عليها. تسمع en cas ربي يقدر عليك ولا صرا لك كاس مصيبة اللي كان قريب يجبد عليك الجبره absent وقت الشدة. هذه تهضر على الكورونا انا غنيتها indirectement au lieu de citer كورونا درت هذا ال sujet تاع كورونا بصح رايح indirectement مع ولي بابا. les paroliers بالله كاين les paroliers عندنا même des jeunes paroliers كاينين كاين mais des fois مانيش عارف. وانا واحد منهم انا حبيب مع الحبيب حيوه بالمناسبة حيوه حبيب مع من يخدم هادو دروك ما يبقاش يخدم معاهم اللي يدخل في ال sujet تاعهم. انا قلت الله غالب قلت لك فهمتك قبيلة ما بقاتش نهضروا عليهم parce que نتمنى لهم النجاح ان شاء الله parce que هادو ولادنا ما بقاتش نهضر في واحد في ولدي راه ولدي يغني ولد باش النات يغني هادو ولادنا ما كاش le suivi موراهم ما كانش اللي يوردي لهم كل واحد جاب روحه كل واحد يقول انا très bien très bien هذه تاع كل واحد يقول انا كلشي فسد انت تزير وانا نزير نسقمو كاعنا جابدين ولو كبار وكبير غير الله كاش اللي كبير. علاش قلت لك درت واحد الاغنية قلت لك كلمة واحد العباد كي ولاو شا كانوا شا ولاو شوف انا صرات واحد la scène صرات واحد la scène قدامي خطره chanteur يغني في حسني الله يرحمه راك معايا. كاين des chanteurs اللي يبغوا يغنوا حسني l'organiste اللي كان يلعب معاه قال له بدل هذه تاع بكري ها شتا ليه هذا راه لك دروك سميتهم هذه هي هذه تاع بكري هذه راني خويا هذه اللي قلت لهم واحد العباد كي ولاو وشا كانوا وشا ولاو ياكلوا ما يشبعوا نهضروا معاهم ما يسمعوا غير في وساحهم يبغوا يطيروا. صحيح شا ولاو ما تنجمش تقول chanteur ما تقولش ما تنجمش تقول l'organiste ما ينجمش يقول chanteur يقول له اسمع بدل هذه تاع بكري هذا حسني الله يرحمه حسني مازال يتمشى كي تقول له تاع بكري ما فهمتش انا. voilà هذه هي انت تاع بكري هنا نقولوا الاحترام الاحترام هنا نقولوا لا عندنا chanteur هذه حضرت لها كاين des jeunes ما شاء الله شي حبيب حضرت لها انا حضرت لها هذه حضرت لها. حنا ماشي نقولوا les jeunes زعما منا ولا لا كاين واحد les jeunes انا je veux pas سمتوا لي ويجوا عندي حضرت لها كي قال لها هذه بدل هذه تاع بكري ما تنظرش انت tu n'es pas musicien الاولى. كي قلت له بدل تاع بكري انت بروحك ماشي خاطي الفن كاع. خاطي كاع الفن. voilà. ماشي ذواق. خدم واسكت. اللي معاك. très bien. قدير واش تسمعنا؟ نسمعك. هاك خويا. انا قلت قدير واحد la chanson. نعاودوا نقولوا لك بالله. عاودوها لي. انا قلت على الكلمة خليه يقولها لنا الكلمة هذه، قولها لنا بالله. قلنا بالله قلنا. قول لنا خويا. لا راك معمر قول. انا معمر. فرغ خويا. فرغ خويا. فرغ خويا. مش كاع شبيبة، قلت لك كاين شبيبة اللي راهي في غيبوبة. بقلة قليله. قليله، فتنة قليله. علاش قلت لك ما يتسنتوش واحد الكبير الفن. صحيت يا خويا. صحيت. ما يتسنتولكش، راه في دروك راه في حس، دوك ما يسمعش الحس و rythme fort، synthé fort، boîte fort، كلشي عاد باش يريح. تقول لنا تسمع كلام ما يسمعش jamais. راني نقولوها، يقولوا كي تعرف الصح وصح على الصحيح. كل واحد فينا عنده تاريخ. كنت تقعد تجري غير تهدر وتهدر راك تكذب وتكذب غير الريح. صحيح. صالح روحك، صالح روحك انت ماكش مصالح روحك بغيت تهدر على الناس. الناس ماهيش مصالحه روحها. message هادو message. oui ماهيش مصالحين روحهم. حنا شوف نطلبوا الشبيبة هذه message، ربي يعاونكم وربي يزيدكم. c'est les paroles هذا ما كان. وانا شنو قلت لك؟ قلت لك les paroles. en ce qui concerne les paroles انا بديت نكتب les chansons تاعي وحدي كاع صوالحي اللي نغنيهم انا نكتبهم بيديا اللي كيفوتوا عليا الله غالب. malgré que نعرف les paroles اللي جمعت معاهم، نسلم على قادر سوناكوم، على عز كربالي، على احمد حمادي، هادو كاع صحابي نجمع معاهم. خدمت معاهم انت هادو. ولكن انا كتاعي يعرفوني بلي كتبت قلعت مني نص وحدي، كتبت صوالحي قعدوا اللي عاودوهم كاع كتبتهم وحدي. c'est-à-dire un parolier et un musicien، نلعب la guitare، نلعب le clavier، نلعب la batterie، je compose نلحن الغنى تاعي voilà و j'interprète، je suis chanteur de mes propres paroles. الله يبارك، الله يبارك شيخ. ايوه ايه خاطرناني خويا بالله شاب خليج ما ننسى ما يروح من بالي محمد العالية الحبيب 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 والناس اللي راهي حاضرة. ايوه فلحت الباب بيني وبينها وزيد الفاصية وانا دايما امان وهي خادعة فيا وكنا غاية متفاهمين عشيت القاصية والله مشي بيا زينة ولا بيا العقلية غيري. ايوه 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 jamais ندير confiance في بنات اليوم ويعطوني مال الدنيا وما آمن فيهم. jamais ندير confiance في بنات اليوم ويعطوني مال الدنيا وما آمن فيهم. فتحت الباب بيني وبينها الحبيبة والسيد الواصية وانا قاري الامان وهي خادعة فيا بالله خويا وكنا غاية متفاهمين que c'était passé ضاني والله مشي بيا زينها ما بيا العقلية. ايوه وقعتها قيمة فوق اللازم فرقنا obligé وعليا محتمة وقعتها وفوق اللازم فرقنا obligé وعليا محتمة. حيها بلحت الباب بيني وبينها وسيد الباصي غالي خويا وانا داير امان وهي خادعة فيا وكنا غاية متفاهمين que c'était passé سكرتها والله مشي بيا زينها كيما بيا العقلية حي علينا. ايوه ايوه الصيف والله ما على بالي، والله مشي بيا زينها كيما بيا العقلية. وتعطيتها قيمة وفوق اللازم، وفرقنا obligé وعليا بحتم. وتعطيتها قيمة ماني وفوق اللازم، وفرقنا obligé وعليا بحتم. بلحت الباب بينها وسيت ال passé، وانا داير امان ويا خادعة فيا، وكنا غاية متفاهمين عشيق قاسي. والله مشي بيا زينها كيما بيا العقلية. شكرا. قادر وانا نقول لك واش لاحظت كنت تغني بالله حافظ les paroles وراني حافظ les paroles. Oui هذا على بالي بلا حافظها ولاني يبغيني حافظها parce que انا غنيتها هذه كاع غناوها خوتي غنيتها ما قال بها هذو خوتي génération فاتت. اغنية خرجت très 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 sentimentale sentimentale درتها فهمني. Bon هذا ال rythme voilà درناها sentimentale. هذا ال rythme ما كانش هادو كانوا les caisses هادو ما كانش هاد les caisses ما كانش. لا ما كانش. سجلناها عند بوسيف كان بن علي حاضر معايا، مصطفى عسكر بن علي هو شيراك، بن علي كان معايا في l'arrangement، كان مصطفى عسكر زيتونه، توفيق بوملاح non pardon توفيق بوملاح كان مازال ما جاش. لا كان مصطفى عسكر مصطفى مع بن علي. محمد بالله حافظ les paroles تاع ناني حافظ دروك راك حافظ تا شوية les chansons تاع الناس تاع دروك هادو اللي راهم ما نسمعهمش. حبيب نسمعهمش هو على هادي حبيب والله العظيم ما على باليش شكون يغني وما سمعت حتى واحد تماما ما نسمعهمش. ماشي ما تسمعهم سمعني هادي succès. لا هادي ما فاهمني succès شي باين. هو راه يقول لك على راك معايا دروك انت كيما راه يهضر ماشي ما نسمعوهمش ما نعرفاش ما عارفين كي راهي كل يومين يخرج chanteur. دروك انت bon les chanteurs هادو ربي يسهل عليهم يشاو y a pas succès succès ما راهش كاين. حنا كنا نسمعوا succès تعرف باللي تحفظها بالسيف عليك parce que succès في اليومات تغني عمري ولا بكات succès هذه succès. شكون l'avocat succès اللي غناها دروك تاع نحسن على البيضاء نحسن على البيضاء succès. ماكش فاهمني صورة succès تحفظهم بالخف. دروك y a pas succès. كاين succès كاين بزاف chanteurs كاين بزاف les chanteurs succès نهار ويموت voilà فاهمني. حنا ما نجيو نهضروا فيهم. خالد قال لك succès نهار ويموت هو نيشان باش الناس قال واحد الكلمة وانا عجبني فيها قال لك succès اللي ما يفوتش العام ماشي succès. الا يدور العام اي تطلع وما تهوتش وما تهوت واعرة وهوت واعرة. راك فاهمني حبيب. دروك الا تطلع دير succès تاعك بصح الا ما تهواش انا هوت. وال problème وين راه حبيب؟ ال succès ماشي في la cassette الاولى. الا دير الزوجة خير من الاولى والثالثة خير من الزوجة والاولى خاطر وعلى بالك كيما قال لك بكري succès انت ما تكونش كاع تاكل على هذيك الغنية وهي تخرج لك تحط ثمانية تحط الاخرى الاولى تقول هذه هي succès تطردك الاخرى الثالثة كيما صار. انا كنت نبغي تحصل قيمتك كي كانت عندي عزيزه عليا شابه وكل شيء اما لا ضربت غيرني عمري voilà راك فاهمني. Obligé تحفظ الشيخ ناني parce que حنا في les mariages حنا les artistes تكون حاجة succès يديموندو عليك في ال mariage obligé كي تكون chanson معروفة معروفة كيما هذه بلحت الباب هذه بلحت الباب خويا الشيخ ناني تحفظها بالسيف عليك. الشيخ ناني كيما الالبوم تاعي تاع صار هكا زرقاء فيه ست اغنيات ماشي صار هكا زرقاء succès العشق مصيبة. واه بصح هذيك حبوبه خويا ما تخلوش وحدك تاع هذيك كي درت لها ولا لا روبوتي واه هذيك كي دار لها وتسمعها دروك والله وتسمعها ياك تسمعها هذيك تاع العشق مصيبة حبيب حبيب والله العظيم نديرو نسمعوا والله وتسمعها كي مغنيها خالد تحسب دروك غناها. قتله، عطاها قتله. هاي نسمعوها صاي. نديروها. même صوفي راه مول الكاميرا. انا غنيتها live. زميلي. تعقل. يحرص عليك عليها، يحرص عليها. انا غنيتها live. خدمتها، سمعتها. هذيك خدمتها في les Andalouses. هذيك succès كبير خالد. والله شابه بزاف هذيك. هذيك كون نقول لك الهوا تاع من غادي على بالي بلي كاع. هذيك النهار الاول كنا خادمينها في واحد القالب شرقي، كانت نخدم على عشق مصيبة ترانا ترانا يلا بينا يلا. واه قال لك لا، قال لك لا، يتقلق عليها، قال لك لا. يجينونا قال لي روح نقول لك بغيت تخدمها طرطق بها سوق. قلت له واه. جاب لي فتحي واليوم حالك دار هو البيا ليل ونهار لا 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 على عشق مصيبة. طب دارت بوك دارت فتحي. même انت même اداء ديتها اخويا. الله. طيب سمعونا لي دروك بعد نروحوا للعشق. ماشي. هيا سمعونا لي، اعطيني الميكرو. تفضل شيخ. ناني. يا نوح خير الدين حبيب خليل خويا بزاف بزاف. واه محمد واه العالية الشيخ بلا الشيخ قدير وخويا انا بسيقة الله يرحم المرحومين. دومينانا قول خير الدين 14. ما خدعتك ما درت عليك دنيا، عاشرتك بصفة والنية، بغيتك تكوني بالحلال معايا انا ونشوفك قدام عينيا. قوليلي وها قوليلي مازال تفكريني الى نسيتي انا ما نسيتش يا مراد والله ما بغيتك. يحيى les malheureux les malheureuses سوانا كاع، يحيى الناس اللي تحت شقة. Ton absence درتي بزاف القلب انشعر الكردان يا مراد ما ربيت صحة توحشك عمري هذه صراحة. قوليلي وها قوليلي مازال تفكريني قديرو إلا نسيتي بالله أنا ما نسيتش يا مراد خالي والله ما بغيت العالية. واه الحبيب واه يحيى الراي راينا ويحيى الجزائر. انت يا رحتي عمري رحمن خليتي بيت بيت المنى يا بلادي ما بيت روحي يا ولا في تسمحي. قوليلي وها قوليلي مازال تفكريني إلا نسيتي أنا ما نسيتش يا مراد. Plaisir plaisir plaisir. ما شاء الله شيخ. مش عارف شنو نقول. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شنو نقول؟ عاونه. والله راه يهضر، كان يتكلم كان يغني. شيخ شيوخ. ها؟ شيخ شيوخ راني. شيخ شيوخ قال لك. قلت واش تقول خالد؟ شيخ شيوخ. ناني 18 18 عام. خويا ناني قلتها له ونعاود نقولها له. دار اسم كل جدار استحقاق، دار la griffe تاعه. والله ما سهلة. دار c'est pas facile parce que انا راني فيها. هذه الكلمة هذه ما تقولهاش لخوك parce que انا راني في ال métier معاك، قولها اللي ما يعرفوهاش. نيشان كلمة. انا راني ضايقها وتعبت على غنايه وتعبت على الاسم هذا، وانت ثاني تعبت عليه وهذا تعب عليه وهذا تعب. C'est pas facile وفوت على مرحلة وعرق، ودروك الحمد لله يا ربي. والحمد لله. Mais راهي كاينه الان كبيرة في les coulisses. ايا بالله تقول انا ناني. مش باغي يهضر. بسمة مليحة خويا. بالله مش باغي يهضر على ناني. مازال ما قلتليش خويا. مازال ما قلتليش. هيا روح. قلت لك بسمة symbole تاعنا خويا. الله يسلمك خونا. هنا راهم عمالقة، راهم هنا الحمد لله. Les coulisses سقساني ناني معليش، قال لي بوعلم Disco Maghreb est-ce que يولي. حسيت معليش هذا كلام، mais حسيت باللي راه كاين مشكل تاع les éditeurs. Ah oui ah oui. تبعنا حنا خاصنا les éditeurs. خاصنا les éditeurs. شفنا في الحصة شفنا. انا j'ai cité دروك قبيلة قلت لك Disco Maghreb ça crée pas les anciens ça fait plaisir. خاصنا. وسمعنا من جا عندها ça fait plaisir بوعلم، نورنا وهران، نورنا الغرب الجزائري، الراي تاعنا c'est le leader. سمعنا بلي غادي يعاود يحل، متمنين ما تمنين كي يولي الراي. ما تمنين حنا. وعلى بالك بوعلم يثريتي اروح. لا قالها لي ناني، قالها لي بتحصل انه بوعلم c'est vrai يولي كي باغي يقارع عليه يولي. حنا bien sûr سمعنا حاجة. انا باين نخدم مع éditeur. Voilà. انا كيما البارح خدمت مع الساردور. البارح درت له غنية c'est un plaisir. C'est un plaisir. كون قال لي راني دير لي 8 ندير له 8، بصح قريت ماشي غير single. شا قال لي والله لا الساردور خالد راني نهضر عليه نحييه. البارح خدمنا عن سلماني غنية، mais c'est un plaisir كي تشوف éditeur هكا يجي عندك ويقول خدم لي غنية غاية. Bien sûr غاية. وهو يخدم وحنا نخدموا. شوف انا تبان لي هذوك انت حنبوك تخدم على روحك تصرف في non خويا non. L'artiste ما ينقلش هاد الصوالح. سمحوا لي الجماعة بغيت نروح لخالد، انه بغيت نقول باللي الوفاة تاع رشيد بابا احمد خلت خالد يتيم. مانيش عارفها انا نقولها. ماشي غير انا. معليش انا خالد راه قدامي نهضر على خالد. صح. خلته يتيم. كيفاش éditeur راح لك ماشي éditeur كان بوك كان كل شيء. كان كل شيء والله. لا كان كل شيء. عباك رشيد ملي تبغي دير كليب تصور الفيديو كليب تاعك، اقسم بالله في هذا المجمع الكريم اللحية يجي يتلمسها يقول لك روح زيد خفتك تبان لي في كاميرا. هاد القش بدلها عليا. كان يخدم كلشي، كان واقف على صوالحه. Voilà. كي تجيب له مغني جديد تقول له باين دير له test، يقول لك دخله في الهضرة مازال ما شعلش الميكرو. في الهضرة يقول لك باين باللي ما يغش. واه باين باللي يقول لك روح زيد تعلم شوية كاش حاجة نعيطوا لك. مرحبا. هذا بالعرفه. وخالي تعانيت الوفاة تاع موراه silence كبير. نغبنت انا، نغبن انور، بزاف بزاف. ما كاش مع من تخدم. ندخل هنا اللي ندخل. تفضل. عيط لي رشيد. وهذاك انا غادي يسيني معايا contrat في la route مستغانم ويتوفى. علاه ندخل انا غير في اللقطة اللي خليني ندخل فيها. عيط لي رشيد يدي صورة لي مسكين الله يرحمه ويوسع عليه. الله يرحمه ويوسع عليه. مين جا وحل l'édition تاعه ولا parce que سمع الكاسيت هذيك اللي قلت لك كنا دايرين الحالة بها 92 دارت عنده عيط لي مسيو رشيد قالوا لي ربس حقك. جلول عيط لي اللي كان جلول Nouvelle Vie. رشيد c'est un manager c'est pas un hasard غير الاخر غير éditeur c'est pour ça قلت لك c'est le nom تاع manager. عيط لي قال لي باش on va faire منا ديك la période قال لي on va te prendre en charge on va faire le contrat. قلت له نقرا ال contrat تاعي parce que انا قاري ونقرا نشوف les articles اللي يخرجوا المستوى تاعي تاع الهضرة شاف فيا bien bien bien. قلت له نقراها في غردي ونشوف ال contrat ودي تخرجك توالمك توالمني. عطيت الاخر تاعي الله يرحمه ويوسع عليه. زاد 2 mois ولا 3 mois موراها وتوفى. الله يرحمه ويوسع عليه. محمد تعاملت مع des éditeurs من قبل؟ تعاملت مع من؟ انا اللي جيت الاول جيت 1997 édition انوار. voilà، انا غير باش confirmer بلي تاع ancien. مع انوار. بغيت نسمي بلي محمد العالي ancien. احنا ما كناش نديرو contrat، كان يتفاهم معاك على الكاسيت شحال دخلت و ça y est. contrat exclusif. contrat oral. خدمت مع Fraternel، بعد وليت نخدم مع سان هاوس، خدمت مع édition دنيا. بكري ما تنجمش تخدم وحدك. بكري كان باش تغني لازم تروح une direction باينه، un éditeur te prend en charge. دروك ما كانش l'éditeur prend en charge. كيما كنتو تهضروا الساعة بوعلام بوعلام بوعلام، انا نبغيه بس نموت عليه، بصح باش يعاود يرد كيما كانت l'affaire ما شكيتش. avec la technologie qui existe actuellement. شوف نحكي لكم anecdote. انا كاين واحد ولا وحده جاو عندي قالوا لي علي باغي يغني، قلت لهم نسمعكم، لا تعاود تغني نعاونكم. سمعتهم، قلت له اسمح لي ما عندكش قدرات صوتية، راه numéro 1 دروك ولا راهي. ما تقولش ما نقولش اسماء، ما نقولش اسم. راه دروك راه ال succès ليا بالغنى تاع الشكيل. بالشكيل voilà. وما تهدرش. انا قلت لهم كفانا من جهل الاغبياء مشاهير. غبي ما يعرفش يغني والو مالك. بصح. واللوم اللوم اللوم على من نرد اللوم انا، وهذه المسؤولية تاعي. ça n'engage personne. c'est le public هو اللي يرد chanteur classe ولا ما يردش. ال public تاعنا ما يعرفش يسمع. la majorité كاين يعرفوا يسمعوا، كاين الناس اللي تعرف تسمع، كاين la majorité ما يعرفوش يسمعوا. la génération تاعنا مساكين ولادنا راه فيهم une tumeur مساكين. ما كان تربيه، ما كان قرايه، même le niveau تاع القراية. la génération تاعنا la génération عشية ماشي كيف كيف. la génération تاعنا كانت تقرا، دروك ما يقروش كاع. اللي تهضر معايا يقول عندك السنة الثانية متوسط، السنة الثالثة متوسط، BEM وخسر. كاين اللي ما لحقهاش كاع. بارك الله فيك محمد. راني معليش انا نقول شا صرا بيني وبينك في les coulisses وتكلمنا دروك في وقتكم ملي تدخل للاستوديو ماشي انت تخلص، خلصوك، هذا هو العكس. تخلصت انت. انا la première bande تاعي في 3 دروك les artistes تاعنا les anciens راهم يعانيو دروك باش كي يدير يدخل يسجل ويخلص هو. la première bande تاعي في 83 كنا خدمناها عند مالك تحت حفره. واه في العام مالك تحت حمزة تما في الاستوديو groupe complet magnéto تغلط تعاود تولي batteur مختار حسين شريط حسين دربكي الله يرحمه بن زواك ابو عبد الله groupe complet يخدم سيدنا حال 83 تغلط تعاود magnéto à bande. راني عاقل. حنا بكري كيما قلت éditeur هو يديك en charge، la prise en charge، يجيب chanteur يتفاهم معاه شحال يعطيه يدبر راسه، هذيك بيناتهم شي يدي شي ما يديش، يخلص وكل شيء ومنا اللي فري منا. دروك كيما هادو les anciens كيما هذا قدير ولا هذا بالله ولا خالد ولا دوك ماهمش خدامين، يبغي يدير produit شكون مين؟ شكون يديه en charge؟ مين؟ غادي يقام له ستوديو غير غنية مانيش عارف شحال، parolier شحال، اللي يلعب synthé شحال، ça dépend اللي دار ال succès. دروك مين يجيب؟ انا ما تزيدش عليا، انا راني خدام pour le moment je travaille، انا je me permets، ماكش فاهمني؟ انا غنية ندخل الاستديو راهم يعرفون راني طاك طاك هاك هاك صوالحك، parce que راني خدام، واللي ما يهمش يخدموا c'est des chanteurs ويعرفوا يغنوا. بصح مين؟ مين؟ très bien très bien. وكون يدخل فيه بالك يدخل فيه ستوديو دروك يبان لهم جديد، هو بالك هو قديم. طيب فهمتني خويا؟ ماشي اللي وقع الحسني يقول له خلينا من انا هذه قدامي وهذه يغني حسني قال له بدل، قال له هذه تاع بكري، قاعد يشوف فيه والله انخلع. حسني تاع بكري. واش تقول بالله على هذه النقطة هذه؟ حسني تاع بكري parce que غادي تغني لنا حسني دروك. واش تقول على هذه النقطة ونعطوك الميكرو؟ ما نقدش نعطيك السؤال عليها. تسمى تغنيها؟ اي غنيها غنيها لنا خويا، ما بغيتش تهضرها غنيها. حسني ياك محمد انت معاقب معاقب. حسني الله يرحمه ويوسع عليه. حسني الله يرحمه الله يرحمه الله يرحمه ويوسع عليه. ان شاء الله يكون اهل الجنة الله يرحم امه محمد. وقنبيطه كان حسني الله يرحمه، كان شاب مالك الله يرحمه، كان الشاب يوسف الله يرحمه، كانوا les artistes في قنبيطه. بالله خطره دخلت عليه، اسمح لي حبيب، خطره مريض مضروبة هنا بالبوندا، هنا داير بوندا هنايا، والله العظيم الله يرحمه ويوسع عليه، دخلت عنده للدار، دخلت انا وحمو طويل الله يرحمه، قلت له قلت له يلعب synthé يا سيدي حسني. واه. قلت له راك مريض زعما. قال لي لا، قال لي باش ننسى مرضي اني نلعب. قال لي انا doué نبغي الموسيقى، مريض. كيما قال لك خويا ناني كان باغي. انا نهضر لك على روحي، انا عدو بالله ما قولت، انا كان باغي يدخل يقدر clavier يلعب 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 يلعب. انا نقول له ما تريحش زعما ما تروحش. كان doué، كان باغي ونجح. oui il était doué. جدنا الله يرحمه قاد الناوي هو اللي دانا، جداني انا في 86 ودا حسني الله يرحمه، فهمني. انا بديت مع les Sidens، هادو grand groupe d'Oran في l'Algérie كاع. كان مغني، خدمنا في لحظة، كان فاصلة نصرو فاصلة، تحية الفاصلة خويا في فرنسا، كاش باطل الله يرحمه. هادو والهاشمي كانوا هادو يعرفوا، même هما يعرفوا les artistes. Pourtant les Sidens كي يدخلوا les Andalous يشوفوا حبيب، يشوفوا فلان، يشوفوا غير يعرفوا باللي يغني ارواح. Groupe تاع la pop يدعموا. كاش ما عندناش الحزن، انت فهمنا. درك تفنى كيما قال خالد خويا ادي non ما يأديش قدام، نقعدوا نستغلوا كيما قال ناني. دروك حنا باش نعمر انا ونخلص مين نولي. احنا ماذا بينا هاد les éditeurs يولوا باش هاد الناس كيما خالد كيما بلا كيما قاديرو يتنفسوا، se permettent باش يخدموا ويتنفسوا. Voilà صحيح. والله يجيب الشيفا محمد العالي اخويا محمد خونا، الله يجيب له الشيفا ان شاء الله. هو راكم شرفنا في القعدة، وانا شرفنا العالية ما تخافش. لا العالية يا ربي الحمد لله مليح. وحنا نتمنوا ان شاء الله، قلت لك هذه la génération تكون خير منا ان شاء الله. حنا ماشي نقولوا غير la génération، ماذا بينا يكونوا ويأدوا كما أدينا حنا. حنا ثاني غلطنا، ماشي ما غلطناش. هي أدي واه أدي. شيخ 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 حبيبي علي. الله يرحم الشيخ حسني والشيخ فتحي، اساتذة الشيخ بلاوي وهبي حديدوان بصيرات، les artistes اللي ماتونا الله يرحمهم، الله شد لنا في الحي. الشيخ فتحي، الشيخ منير، وليدات سانتوجان. يا لمي ما تبكيش، حسني خويا راح ما يوليش. يا لمي ما تبكيش، حسني خونا راح ما يوليش. ياك الناس راحة جاية تبكي في قبيطة على شي ناس غير صاصرة. الناس راحة جاية تبكي على حسني صاصرة. كان يهضر على la jeunesse، من راح حسني طاح السيس. كان يهضر على la jeunesse حسني، من راح هو طاح السيس. دا يجري ودا يهضر في هد الدنيا، نساو الكاتبة. دا يجري ودا يهضر، نساو الكاتبة. كان يهضر على اليتيم، من راح حسني خلى كل شي حزين. كان يهضر على اليتيم حسني، من راح هو خلى كل شي حزين. هذا الوقت صعب صعيب يا خوتي، ما ديروش العيب. هذا الوقت صعب صعيب، ما ديروش العيب. يا لمي ما تبكيش، حسني راح ما يوليش. يا لمي ما تبكيش، حسني روح ما يوليش. ياك الناس رايحة وجاية وتبكي على حسني صاصرة، ياك الناس رايحة جاية تبكي في كومبيطة على شي صغير صاصرة. ايوه كان يهدر على la jeunesse من راه حسني تحسيس، كان يهدر على la jeunesse من راه حسني تحسيس، دا يجري ودا يهدر الساوي الكاتبة، دا يجري ودا يهدر ساوي الكاتبة. الله يرحم الشيخ حسني، الله يرحم سعيد والعرج والحاجة والحاج، la famille شقرون، وليدات كومبيطة وجينا وليدات بلال. المقبلة خداعة داتنا العزيز، المقبلة خداعة داتنا العزيز، وقاع الناس بكات عليه هنا في الغربة، قاع الناس بكات عليه هنا tout le monde. يا الميمة ما تبكيش حسين راح ما يوليش، يا الميمة ما تبكيش حسين راح ما يوليش. ياك الناس رايحة جاية وتبكي في كومبيطة على حسني صاصرة، الناس رايحة جاية تبكي على شي صغير. الله يرحم كاع les artistes ولا شدنا في الحيين. حفظك شيخ. اقسم بالله. واش تقول لك كلمة لحسني؟ والله لا لحمه كي تشوفك اقسم بالله. c'est vrai oui. والله راحت لنا حياة غادي يصلح ربي، mais حنا خدمنا معاه، بدا بكري وكمل بكري مسكين. صحيح فهمتني؟ خدمنا معاه مصطفى شرشر الله يرحمه. الله يرحمه. سمير خونا هو انا خدم معايا. اسماعيل. ومن بعد جبد خطره واحدة ولا يخدم sérieux ولا يخدم sentimental، parce que كان يخدم خالد هو. كنا كاع نتبعو خالد صحراوي كاع كل واحد. من بعد دار couloir تاع sentimental، وكانت المصغر كانوا مدمرين ثاني، دخلهم في صوالح فاهمني شغل قدمهم. وحسني نقول له حياة زاد مات زاد عزاز. الله يرحمه ويوسع عليه. اللي شي جي تاعها. نعم. واش تقول على المرحوم؟ خويا الله يرحمه. قدير خويا وحبيبي ويبغيني مسكين يبغيني. راهم الناس راهم حيين دروك. علي ال clavier سقسيه، هو ريخو سقسيه على كو. الله يرحم خوه العرج. العرج وسعيد كان جواري، كان جار la famille تاعي، درت لهم le mariage en 85. كان عندي ال groupe تاعي كنت نقرا في ال lycée في التكنيك. وحسني مسكين دخل كان يقول له تشاطو ذاك اليوم ما كنتش نعرفه، ما كاش même pas دار الالبوم تاع البراكه محمد سكريبان، كان يقول له تشاطو تشاطو. دخل فرعس تفرج فيا تماك واللي يبغيني. من بعد تلاقينا عند بوسيف، وتلاقينا في انغالا، وتلاقينا في l'hôpital تاع mariage انا وياه في قنبيضه عند فاميلته. voilà الله يرحمها. voilà 85 جبت حسني تماك في قنبيضه عند فاميلته وجار الله يرحمها خضرة. و même temps جارتي معايا ثاني عند قادر mécanicien. voilà عارفها كان في قنبيضه. لا انا كنت مع المرحوم عندها بالك حنا ما نهضروش قلت لك. وثاني خدم معايا تاع نور الدين في لوري دو سيال. قلت لك خدم معايا مسكين الله يرحمه، خدمت بال jam تاعه. jam كان عنده jam الله يرحمه. كان normalement نخدموا انا وياه في العرس تاع نور الدين بورزواكن، نور الدين صاحب خالد هذا، في l'aéroport في لوري دو سيال نخدموا انا وياه. دار accident مسكين بال Vento، انا عاقل عليها هذيك numéro 22 matricule 22، طاني jam مسكين تاعه لعب به الله يرحمه ويوسع عليه. الله يرحمه. الله يرحمه. خالد واش قلنا على حسني؟ خويا حسني لا مثيل له، حيا او ميتا. هذه هي. محمد. الله يرحمه، فنان كبير. انا شخصيا عطينا الميكرو باش نعطوه لمحمد. انا شخصيا ما عرفتهش، ولكن فنان كبير ما لحقتش عليه. C'est important يقول لك ما عرفتهش. لا. لا، انا شخصيا ما عرفتهش. C'est ça l'artiste. لا، هذا قالها قدامي خطرتين في الباهيه في la radio، قال لهم انا ما لحقتش على حسني. C'est vrai، il a bien parlé، راك فاهمني؟ ما نعرفهاش. واه، وكاين اللي يقول لك نعرف حسني، هو ما يعرفش حسني. هذه هي الحبيبه، c'est ça l'artiste. ها ولا شوف l'artiste وخونا. Pourtant il est ancien، mais ما لحقش على حسني. ها. دروك انا نشوفوا الناس راهي غير تقول نعرف حسني، نعرف حسني، نعرف حسني. كي تعرف حسني؟ كي تعرف؟ حنا ماناش عارفين. الله يرحمه. انا جابدين ماناش عارفين. كاين تاريخ، كاين des photos، كاين صوالح، كاين. حنا ماناش نبغوا نهضروا parce que ما نونغوهمش، خلوهم خير هكا يهضروا. بارك الله فيك. حسني ما ماتش، الله يرحمه مات، بصح مازال حي في قلوب الناس، مازال حي. حسني خاطر كان يجي هو ساكريبا محمد حاضر، كنت نغني تاع فتحي تاع نحلف jamais de la vie، كنت نغنيها غاية، كان مازال ما عمرهاش. كان يجي عندي يقول لي ناني باين عمرها هذه الاغنية، قلت له ماشي تاعي، تاع من؟ تاع فتحي. قال لي والله، قول والله، غناها هو حسبها تاعي. نحلف jamais de la vie. حنين، هو حنين. ويسقسي كيف يعاود يسقسي. C'est ça le respect. احترم. محمد شو تغني لنا خويا؟ خير الدين. عندي اغنية من كلمات هواري بابا، كملت المسرحية وتسيطرت الكتابة. احنا مازال ما كملناش، مازال ما طلعتش. لا حسني باش يقول لك باللي هذه voilà، انا ما عرفتش حسني، بصح il a bien parlé. ما عرفش. سي عجم على السي. وانا نواه اديرو خويا نسيك بالله حبيبي شاب خالد صاحبي الحبيب اميليار. كنت بقدرك معايا يا تفكرك يا كنتي رحتي خسرتي معايا وعلى بالك شادرتي. يا كملت المسرحية طلعت مع الكتبة ادي قشك عليا يا ما بقات بيناتنا الكلمة. قول قول يا كملت المسرحية طلعت معاها الكتبة ادي قشك عليا يا ما بقات بيناتنا الكلمة. ايوا يا ودي هاي ودي هاي ودي هي اللي بيني وبينك مات لا بغارك طيري جابوا لي الدوسيات يا وش راكي ديري يا كملت المسرحية طلعت مع الكتبة. قول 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 يعطيك الصحة. العالية. يخليك صحتك خويا. يخليك خويا. صحتك. واش قلنا قادر؟ Très belle chanson. ها؟ Très belle chanson. مسرحية. عندنا شباب des mots courts بلاصتهم، وشفت الاستجواب مع راني نشوف فيهم. انا نعرف qu'est-ce qui se passe. Succès نشموه خاطر حنا les artistes. Succès شباب هذاك. Succès حنا نشموه بصح شوالا. ربي يخليك. ما نجمش نهضر la suite. قول لنا la suite. ما نجمش خويا parce que خلينا نبروفيتيو. لا كي نروح صورة ما نهضروش. C'est un sujet مطرطق. Des paroles très courtes يحفظوهم خفخف. صافي فهمت؟ تاع السوق نقي وعائلي. هذا هو السوق. الحمد لله. خاصها حاجة تدمرها. خاصها un éditeur بفورو صاي. دوك نعاودوا نقولوا يدير لها promotion شابه. Donc فيه ازمة تاع les éditeurs. و un bon arrangement. Voilà. لا ازمة تاع les éditeurs. L'éditeur هو اللي يحيي ال chanteur، فاهمني؟ خدمته. ها parce que حنا دروك كنا معروفين، عرفنا ب les éditeurs. واه. نيشان ما عرفناش باليوتيوب. نيشان اليوتيوب ماشي هو اللي طلعنا. وعيطوا لنا وخدمنا. حنا بكري ما كانش les moyens كلشي، دروك هي كيما قال لك la technologie وكلشي، كيما قال لك العالية بالسيف تكون la technologie بالسيف، parce que كنا في 2023 خويا. بكري حنا كنا غنوا في المحاكن. تطور. ها ما نجموش دروك نقولوا la génération، بكري حنا كنا نغنوا، بصح حنا بكري تاعنا لا غالب، هما تاعهم دروك. هما دروك لحقت عليهم l'écho، لحق عليهم l'équaliseur، ال Montarbo، ال DynaCord. حنا هاد الصوالح ما كاش الصوت، ما كاش الصوت كاين. فاهمني؟ ما كاش الصوت. بكري كاين ينقلب الحنجرة تخدم بلا robotique. ها la preuve، ها voilà ياك نيشان بلا robotique. بلا robotique. هيا خلونا نسمعوا قدير، ويا قدير نسمعوك خويا. ها الشيخ. يا اللي كنت نبغيه ولا اللي عدو، وهي هيا هيا انا داير الامان وعند راسي طردي قلتها، وها الراي الراي يا اللي كنت نبغيه ولا اللي يعدو، وهي هيا هيا وانا داير الامان عند راسي طردي قلتها، ويا الراي الراي. ايوه دارت فيا جمايع وانا حبيبها، وهي هيا هيا دوروها عليا والشيرة تبدلت، ويا الراي الراي. ويا اللي كنت نبغيه ولا لي عدو، وهي هيا هيا وانا داير الامان وعلى راسي طريقت، وهي الراي الراي. ايوا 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 بخاطر جماعة زينة وسطهم الحبيب خونا، جماعة زينة وسطهم الحبيب خونا، ناني ملا شاب خالد محمد العالية والجمهور اللي راه حاضر صحة. ويا اللي كنت نبغيه ويا اللي يعدو، وهي هيا هيا انا داير الامان وعن راسي طرديت، وهي الراي الراي. بدلت التليفون ونسيت l'histoire، وهي هيا هيا لا دوروها عليا والشيرات بدلت، وهي الراي الراي. كنت نبغيها حسيت في قلبي، درت لها اللي ما يقدرش نسميها حبي، كنت نبغيها عزها في قلبي، درت لها اللي ما يقدرش نسميها حبي. ايوه كنت نبغيها عزها في قلبي، درت لها اللي ما يقدرش نسميها حبي. ايوه ايوه غلطت معايا في الغيب دارت عليا، ايوه كنت نبغيها عزها في قلبي، درت لها اللي ما يقدرش نسميها عمري. ايوه ايوه. كان خاصها هادي هبلت ولا مالها، وحدها زغبت وانا معاها كملت، وحدها زغبت وانا معاها كملت. كنت نبغيها عزها في قلبي، درت لها اللي ما ينداش نسميها عمري. غلطت معايا في الغيب دارت عليا، عزها في قلبي رماني، درت لها اللي ما ينداش نسميها حبي. ايوه مسميها حبي. شكرا صحة وبارك الله فيكم. قبل ما نختم جماعة يروح لنا دروك خالد يغني لنا morceau اللي كانوا يهضروا عليه. عشق مصيبة، عشق مصيبة. من بعد راني وخونا بلا ومحمد اذا كان قادر معليش. يليق محمد ديالنا حياة. ومن بعد نديروا مفاجاة خفيفة. ايوا صحيح. شكرا خير الدين. قبل ما نخدموا خالد. العشق مصيبة شيبني شيبة، وكوالي قلبي وجرحني يابا. يا العشق مصيبة شيبني شيبة، كوالي قلبي وجرحني يابا. رومبا وكراني الشايبة عيت ما نتلب، غير الله غالب شيرة مخطوبة. وكراني الشايبة عيت ما نتلب، غير الله غالب شيرة مخطوبة. العشق مصيبة شيبني شيبة، ولي قلبي وجرحني يابا. العشق مصيبة شيبني شيبة، ولي قلبي وجرحني يابا. هيا الشيخ راني والشيخ بالله، حبيب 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 من الكبار، الشيخ قاديرو والشيخ. فيلو في الغيبية شيخ العالية. وكراني شايبة عايش من تلبة قيل الله غالب سيرة مخطوبة وتمشي خاطري كتلتني عمري حشقتها من صغري ماهيش مكتوبة مصيبة شيبني شيبة كوني قلبي وجرحني يابا عاش مصيبة شيبني شيبة كوني قلبي يا شيخ العالية وجرحني يابا. فرح بواه محمد ولدي والبركة عليه ومحمد ويحيى أسامة. هيا هكا هكا مصيبة شيبني شيبة ولي قلبي وجرحني يابا يا لاش مصيبة شيبني شيبة ولي قلبي وجرحني يابا. محمد راح حداك خويا. رائع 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 حبيبي بغيت ما يقول راح حداك. عطية الحس. يتيري عليا ولا شي يدير لي؟ مش عارف انا. محمد ناني تعرف كي يعيطوا لك؟ cardiologue. على الصاي قال خير طبيب القلب. طبيب جراح. نعطيهم l'ordonnance. عطينا ال micro لل cardiologue. طبيب جراح. cardiologue خويا. نعطيهم l'ordonnance. نصحبهم ما تكثرش الماء. لا تعرف على des cardiologues خاطر تعرف علاش؟ شاشره كاع على بالهم parce que على بالك واحد كي يخدم les tests وتمد ال message توصل ال message يقول لك راه عليا وراه بزاف صوالح بزاف، وحنا نخدموا صوالح اللي صاريين. صحيت très bien. فاهم؟ غنينا على اليتامى، راه حسني الله يرحمه غنى كل شيء، الناس كاع بغاتها الله يرحمه. حنا on travaille la même chose à la ناني. à la ناني صحيح فهمتني؟ انا نخدم la même chose ولا à la ناني. خدمت على اليتيم، خدمت على الام، خدمت على كون نقول لك شي خدمت هاد الايامات وراي عندي، خدمت على واحد مربي عند زوج يمات، هو حسب هذه هي يمه وهي مش يمه، يكبر في دار راني داير الكليب تاعها وكلشي. هم الدنيا لا، هذا وين الدنيا لا، هم يضحك هم يبكي، هذا وين الدنيا بدات. على زوج يمات غادي نحكي، الاولى ولدت والزوجة ربت. الله يبارك الله يبارك. ان شاء الله. دروك هذا الكليب تاع كي داير، تجي مه تحطه في فيلا عند الباب ب l'enveloppe وتروح وفي قفة تصوني وتروح. مولات الفيلا تخرج، هذا كليب راني دايرة. كاين اللي يقول لك انا ما نروحش عند الطالب، انا نروح عند ماني يقلع لي. يا هذه هي. طيب طيب هيا خير الدين. خير الدين. عطينا morceau خفيف باش نكملوا نخدموا. عطينا جينا بالله ونخدموا. عطينا ال do mineur غادي نستقبل لك باش تعرف. هادي من عماني يحيى الحبيب خونا اللي راه ملايمنا، عمر réalisateur، يحيى الناس الباهية، محمد العالي خويا ما جبناه الشيفا، يحيى الشاب خالد بزاف بزاف تولي لنا ان شاء الله خويا، صوت خويا وقديرو يولي لنا ان شاء الله، قديرو تولي تولي تولي. يحيى الشيخ بالله خويا، هذه من عطاني يحيى tout le monde، ويحيى ناس الهرم. أمنتا مقدهم قداد يا الحبيب هاد العيبة يا ما عقلو على والو، قلوبهم مكحالو. قولي مع من تهضر يا الحبيب، خيري ولا لي شر، هيا اعطيني 14 اعطيني. وكلناهم شربناهم حلبناهم وضالوا علينا، رفدناهم عودناهم طيبناهم ومشروا فينا، وكلناهم شربناهم حلبناهم وضالوا علينا، رفدناهم عودناهم طيبناهم ومشروا فينا. C'est un plaisir والموت عليكم والموت عليكم. مازال ما نختموش، مازال ما ختمناش خويا. اعطي البله ومن بعد نولوا. صح نعطي البله. لا لا ماشي la clôture، لا لا غير غادي نهضر. روح plaisir خوتي ولميتنا، والله لا على بالك باللي كنت قارع فيها هذه، والله plaisir. بله تفضل. خصوص غير بله باش نختموا. Social لازم. هذه خويا ربي ربح. لا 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 انا نطبطب على امه تحل عليا الباب، غي امه اللي تفرش لي، غي امه اللي تغطيني، غي امه اللي رضعتني، غي امه اللي انغمنت عليا، غي امه اللي رزقت عليا، غي امه انا نبغي، غي امه اما ونبغي بويا، اما ونبغي بويا. ما تديش بلاصة ميمتي اللي تبغيني، غي ما انا نبغي اللي تعلقني، اللي تسلم عليا، اللي لبستني، اللي ريسكت عليا، يا طبطب تحل عليا الباب، اللي تفرش لي مامي، اللي تغطيني خالي، انا نبغي اللي حنين عليا، اللي نفذتني ويا اللي رضعتني، اما ونبغي بويا. يا يحيى tout le monde، وليدات بلا وليدات سلاميت. يا اللي سمح في والديه العقايب وعليه، اللي نبغي، انا نبغي. راحت حبيبه وعيشه وسلامي وراحت الحاجة مشهورة العالية اللي عندهم الوالدين ما يكونوش غافلين، واللي عندهم ماتهم ماذا بهم يقابلوهم يتهلوا فيهم. هذه الدنيا صعيبة، خاف لا يروحوا وتندموا، خايف لا يروحوا الوالدين وتندموا. تيرانم ايه نبغي ولا ما نبغيش، نبغي غير ماما اللي تبغيني، اللي تعذبني، اللي حنينة عليا، اللي نفذتني، اللي غفلت عليا. انا نبغي، انا نبغي لحبيب خويا، انا نبغي خالد اللي نفذتني في الغبينة، حتى وحدة ما تدي بلاصتها. ايوه تهلوا في الوالدين باغي تكونوا غايبين، اللي تبغيني روحي وزلت عنا فوق راس العين، وهذه هي وهران، وهذه باهية قامت باهية شرف الثانية باهية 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 باهية. سالوا دموع اليتامى وتفكروا اللومة، غيما يا من يجي العيد فكر ميمتي يا اللي تبغيني، اللي تعذقني، اللي نفذتني، اللي غفلت عليا الكبدة. يا نبغي وقاع يبغوا ماتهم، وقاع يبغوا والديهم، وقاع يبغوا خواتهم، وقاع يبغوا والدي. شكرا شكرا بالله. ان شاء الله كنا كلمة ختامية مانيش عارف بالله. حوش الشيخ فتحي واش تقول عليه؟ شكون؟ الشيخ فتحي. هما الشيخ فتحي. الله يرحمه. فتحي يسمعك. الشيخ فتحي الله يرحمه. وانا كنت les débuts تاعي كنت نسمع زوج تاع ناس، الشيخ فتحي هو اللي بشنات، surtout الشيخ فتحي بزاف بزاف الله يرحمه. الله يرحمه. قادر واش تقولنا الشيخ فتحي؟ الشيخ فتحي الله يرحمه كان bon ami و m'estime très très bien. كنا نتلاقاو في éditions خليفة mais كانت في Saint-Eugène محمد parce que كان يخدم معاه، وتلاقينا عند فاميليا مجيت بلا وين نسكن Saint-Eugène l'hippodrome quartier تاع بلا ثاني، وخطره في سواري في théâtre de Verdure، théâtre de Verdure كي غنيت كانوا قدام لا يطلع كان يطلع هو، كان كبير عليا وكان vedette. كي غنيت واحد la chanson تاعي succès دارها صاحبي قال لها قاديرو fort بزاف. الله يرحمه ويوسع عليه، الله يرحمه ويوسع عليه، والله ونتمنوا له الرحمة هو وحسني. بالله كلمة قصيرة على فتحي. فتحي باش نختموا. فتحي الاولى راه جار خويا وعائلة. فتحي ما نقدرش نهضر عليه، انا fan تاع فتحي الاولى، انا كنت نبغي فتحي. طيب خالد يوجد لنا morceau خفيف ان شاء الله. قريب. كان خويا الله يرحمه batteur اللي راه ولده حميد لاما كيلعب معاه. طيب. وانا حافظ خويا سيدي احمد خو la famille كاع نبغيهم. الحاجة ما ساعة ساعة معنى كلمة مهم شيخ، من نقولوا شيخ فتحي شيخ فتحي شيخ خويا حنا تربى معنا في الكمين parce que هو من مديوني، هو من الكمين كان يسكن في الكمين، ولا هو من مديوني، بزاف في مديوني، ولد مديوني. طيب. وكبر معنا في كمين في la rue Monseigneur Quentin parce que دوك نفهمك كيفاه كمين. بوه الله يرحمه كان يخدم في la Sonelgaz وكان طاينه villa logement de fonction. سموها la rue Monseigneur Quentin، كان يسكن حدانا. كمين. تربينا فيه الحمى الحق، famille براجا، من بعد راح Saint-Eugène. شيخ بمعنى الكلمة مهم، شيخ. الشيخ. قصيدة، يغني قصيدة. يغني صوالح تاع قصايد، وعنده صوالح شابين ثاني. شيخ. ماشي غير قصايد هذوك تاع الشعر، non، عنده صوالح ثاني تاع راي يشيخو خويا فتحي، شيخك. ماشي احنا شيخ. عمالقة يستعرفوا به. في grandes stars في وهران يبغوا فتحي. قالوها شحال من واحد، قالوها شحال من artiste، قال لك فتحي كي تسمعه يشيخك. حي واحد اخرى فتحي. très bien. خالد جوج يجيب لنا morceau خفيف. الله يرحمه ويحسن عليه مسكين. ما ظنيتش تفاقوا. بصح الو بين imiter نا فتحي. ما هو باينة هذه. ها. فتحي. ياك. انتم كنتم تهضروا على فتحي. imiter نا فتحي ياك يا قديرو. فتحي عنده صوالح. ما تغنيهاناش هكا ولا. هضرتوا على فتحي وانا نطلع في بس عطية la gamme اللي تغني عليها، عطية. انا ندير في ال mise à jour. عطية. طيب. قول له la gamme، قال la gamme. واه واه واه. قلبي لو كان خزرك نكويك، السلطان فريستي في هذا الكيان. ما تخرج ما تشوف للعيب يجيك. مشي كاع اللي يضحك لك يحسبه يبغيك. ما ظنيتش نتفارق عشرتنا بيبلو الف صعيب فراق طيحني. عديت معك يا من ضاعت اللي تعاهدنا مع الذكريات ما ننساك ما تنسيني. ما ظنيتش نتفارق عشرتنا بيبلو الف صعيب الفراق طيحني. ديت معاك يا من ضاعت اللي تعاهدنا معاك ذكريات ما ننساك ما تنسيني. حسرة ليام اللي مضات شحال كانت زينة، وراه ذاك الوقت راني اللي كنت نبغيك وتبغيني، حتى في المنام صورتك تهدف علينا. سمعت عليك هدرة طايحة راكي شفيتيني، نتمنى تلقي الناس اللي خير مني انا. ربي استجب دعوتي عليها نسيني ما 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 فتحي كراشي. فتحي فتحي تعاود تهضر معايا؟ لا بنعاود صافي بنعاود، بصح نعاود نعرضك. ان شاء الله ان شاء الله. اديرو مرحبا بك، شكرا على قبول الدعوة وشرفتنا بالحضور تاعك وبارك الله فيك. كما لبيتنا كما لميتنا، كنا مشتين كما قال لك، كنا مشتين ولميتنا. ربي يحفظك وينورك خويا. بارك الله فيك. وهذا الجمهور الكريم راه يتفرج فينا، نقول لهم ألف مرة وإن شاء الله نقول لكم في حصص. مرحبا مرحبا بالله خويا، مرحبا بك وشكرا على الحضور. وأنا فرحانين بك كي لمتنا إن شاء الله. أنا ما درت لا الحمد لله فرحتنا، وإن شاء الله ال public ما يكونش تكونوا خفاف، تكونوا خفاف، احنا خفاف عليهم وما خفاف علينا. très bien. نكونوا بالك هذه السهرة إن شاء الله تكون أحسن. شيخ ناني cardiologue. أنا باين نهضر على واحد الله يرحمه ثاني مسكين، ما راهمش يجبدوه بزاف، هو شاب سيدي علي. شكون؟ سيدي علي. شاب سيدي علي. سيدي علي عنده واحد الحنجرة صحراوي. يقول لك عليها صحراوي ياك شجرة. وفقدنا واحد مسكين الله يرحمه ويوسع عليه. انا فقدنا واحد حبيبنا الشاب عابد. عابد الله يرحمه ثاني. عابد توفى. زعما كاين نهضر لك هذا والله لا شاب نقول لك فيها تاع كرزيك. الله يرحمه. صحراوي. ما يهضروش عليه بزاف مسكين. ناني مرحبا بك. j'aimerais bien زعما كي نهضر عليه في ال plateau. bien sûr bien sûr bien sûr، الله يرحمه ويوسع عليه. يا خويا حنا ثاني on est là وتسحقنا الحبيب. On est là. حنا ماذا بينا لايم كاع les artistes تاع وهران. بارك الله فيك. حنا ماذا بينا نكونوا كاع les artistes تاع وهران كيما كاع اللي فاتوا كلشي. C'est un plaisir، وكل واحد يدي من هذا ومن هذا ومن هذا. هذه هي. توحشنا كاع les artistes، توحشناهم. والله توحشناهم. شيخ مومن، بزاف، سعيد بن تموشن، غيليزان، هادو ان شاء الله يكونوا، تمنيناهم نشوفوهم ان شاء الله. تشوفوهم ان شاء الله، تشوفوهم. بارك الله فيك خالد. يا خويا حبيب خويا، شنو نقول لك، نشكرك بزاف على هاد الضيافة، ونشكر المشايخ، ونشكر الجمهور اللي راه يشاهد فينا من بعيد ومن قريب، ونشكر الطاقم الفني السهر على هذا الحفل، والفرقة الموسيقية. نشكركم بزاف كاع، ونتمنوا التعاود، ونوجه واحد النداء. انا عندي واحد زوج بزوز ولاد بنتي، اياد وبشير وباباهم رضا، وفي خاطر الشيخ جلطي الوهراني، نتمنوه يكون في الحصة الجاية ان شاء الله. Bien sûr bien sûr، ان شاء الله. ماشي مشكل، ديروا لك خاطرك. ايا صاي. محمد مرحبا بك يا خويا، نشكروك. شكرا خويا اللي حضرت لنا وشرفتنا بزاف بزاف. يا خويا نشكروك بزاف اللي لميتنا ويعطيك الصحة، وهذا شرف كبير. ونطلب من الجمهور تاعي باش يسامح لي الحنجرة عندي اليوم كنت شوية عيان. ما نعرفوها احنا، ما شاركتكمش l'ambiance. لا شاركتنا بالعكس، الصوت نعرفوه. ربي يخليك، الصوت نعرفوه. شكرا وربي يخليكم، ونبغيكم لكم كاع كيما راكم، وربي يطول في عمركم. شكرا محمد، بارك الله فيكم، شكرا كاع لكم. يسلمك، وكل الشكر السادة المشاهدين. Oui خويا، سلم على بنت ولدي جمانه. الله يبارك. طيب يا ناظم، ما عندكش انا من نسلم. باش نختم اخويا، خلوني نختم. محمد ولد بنتي وسيفو. الله يبارك، الله يبارك. نسلم على الجمهور الكبير اللي راه يستنى فينا جديد تاعنا، نقول لهم قادر يبغى الجمهور تاعه من حيث نبدا حتى الان، نقول لكم ان شاء الله كاين جديد ان شاء الله يا رب. ان شاء الله المشاهدين، شكرا.